اتفضلوا. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي النهارده ان شاء الله نكمل الشابتر بتاع الامبروف، واحنا شرحنا امبارح البروسيس ماتريكس وخدنا كيس ستادي عليها وعرفنا البروسيس ماتريكس خطواتها ايه واستعمالاتها ايه. النهارده ان شاء الله باذن الله هناخد الاداه الثانيه عندنا اللي هي التري دايجرام، مخطط الشجرة. مخطط الشجرة عندنا من الأدوات اللي تعتبر مهمة جدا جدا، وكل الناس المحللين في المنهجية بيستخدموها في الامبروف والتحسين، وتعتبر التري دايجرام أساس الامبروف يعني. تمام. فالنهارده باذن الله هنبتدي ناخد الاداه ونشوف المفهوم بتاعها والحالات اللي هنستخدمها فيها وطرق استعمالها وطبعا هنرسم المخطط بتاعها وهنعرف هي بتتكلم على ايه وفايدتها ايه واستعمالاتها ايه. فهناخد كده المفهوم العام للاداه بتاعة مخطط الشجرة. هنقول تستعمل أداة مخطط الشجرة لتحديد الخطوات والإجراءات الواجب اتخاذها للوصول إلى الأهداف المرسومة أو لحل مشاكل العملية. تاني الناس اللي لسه داخله معانا اونلاين، المفهوم العام لاداه مخطط الشجره التري دايجرام: تستعمل اداه مخطط الشجره لتحديد الخطوات والاجراءات الواجب اتخاذها للوصول إلى الأهداف المرسومة أو لحل مشاكل العملية. تمام؟ يبقى المخطط الشجرة اللي عندنا ليه مفهوم بسيط. المفهوم دوت بيحدد الخطوات والإجراءات الواجب اتخاذها للوصول إلى الأهداف المرسومة أو لحل مشاكل العملية. ادي المفهوم العام للاداه، وادي الكلام اللي انا قلته هو تستعمل اداه مخطط الشجره لتحديد الخطوات والاجراءات الواجب اتخاذها للوصول الى الاهداف المرسومه او لحل مشاكل العمليه. طيب، الحالات اللي احنا بنستعمل فيها هذا المخطط ايه الحالات؟ هنقول الحالات المستعملة فيها الأداة. واحد، أو النقطة الأولى، مخطط الشجرة هي أداة تنظيم، تعتبر أداة منظمة ولتفكير منهجي. يعني هي أداة تنظيم، أداة تنظيم وتفكير منهجي، وتستعمل لربط قضايا مختلفة. بنستعملها لربط قضايا مختلفة وأفكار كتير وأفكار عديدة، فهي تساعد في تفصيل المعلومات، بتفصل المعلومات المتعددة والخاصة. نقول تاني،
النقطة الأولى في الحالات المستعملة فيها أداة التري دايجرام، هي أداة تنظيم وتفكير منهجي، وتستعمل لربط قضايا مختلفة وأفكار عدة، فهي تساعد في تفصيل المعلومات المتعددة والخاصة. وهو ده اللي أنا كاتبه هنا في الباوربوينت، إن مخطط الشجرة هي أداة تنظيم وتفكير منهجي تستعمل لربط قضايا مختلفة وأفكار عدة، فهي تساعد في تفصيل المعلومات المتعددة والخاصة. طيب، النقطة اللي بعد كده، تستعمل عند العمل على إيجاد الأسباب الرئيسية. يعني احنا بنستعمل الأداة دي لإيجاد الأسباب الرئيسية للمشاكل الصعبة، بمناقشتها من خلال التيم ورك اللي معايا. هنقعد نعمل ميتنج، هنناقش المشاكل ونعمل التري دايجرام للأسباب اللي عندي. طبعا المناقشه دي هتكون من كل المحاور اللي موجوده والزوايا، يعني كل حاجه بقى هقعد اناقشها في الاداء. طبعا لما هنيجي ناخد الرسمه دلوقتي والتفصيله هنعرف الشجره بتترسم ازاي. يبقى النقطه الثانيه عندي في الحالات، تستخدم عند العمل على ايجاد الاسباب الرئيسيه للمشاكل الصعبه بمناقشتها من عده محاور وزوايا. طيب، النقطة الثالثة والأخيرة في الحالات، تساعد الفريق في إيجاد وتحديد متطلبات تحقيق الغايات والأهداف بأسلوب منهجي منظم. يبقى بتساعد التيم وورك اللي معايا على إيجاد تحديد متطلباته، متطلبات الفريق إيه، عايز كذا كذا كذا. يبقى هي الأداة دي بتساعد الفريق اللي في المنظومة بتاعتي على تحديد المتطلبات بتاعته والأهداف بأسلوب منهجي منظم. يبقى هي تساعد الفريق في إيجاد وتحديد متطلبات تحقيق الغايات والأهداف بأسلوب منهجي منظم. يبقى نقول تاني الحالات فيها الأداة، الحالات المستعملة فيها الأداة: مخطط الشجرة أداة تنظيم وتفكير منهجي تستعمل لربط القضايا المختلفة والأفكار العدة، فهي تساعد في تفصيل المعلومات المتعددة والخاصة، وتستخدم عند العمل في إيجاد الأسباب الرئيسية للمشاكل الصعبة بمناقشتها من عدة محاور وزوايا، وتساعد الفريق في إيجاد وتحديد متطلبات تحقيق الغايات والأهداف بأسلوب منهجي منظم. طريقة الاستعمال، في طرق لازم نتبعها عشان نعرف نشتغل على مخطط الشجرة. تترسم ازاي؟ من خلال الاربع نقط اللي انا هقولهم دلوقتي. كل الناس بقى تركز معايا، اللي فات ده كان كله نظري، المفهوم والحالات ده يعني ايه، حاجات نظري كده عشان نفهم الدنيا فيها ايه. من اول الطريقه نبتدي التركيز بقى، عشان ده الشغل العملي، ده اللي هنبتدي نعمل بيه التري دايجرام. بتهيألي كل الناس كده معايا اونلاين صح؟ انا النهارده بعت لكم اللي النهارده هتبقى المحاضره ان شاء الله هتبقى ساعتين، عشان عايز اخلص انا الاربع ادوات دول باذن الله النهارده. ان شاء الله النهارده نخلص الامبروف، والامبروف هيبقى فيه شغل يعني دي تعتبر تاني اداه عندنا. فكل الناس تعمل حسابها النهارده اللي المحاضره هتبقى فيها ساعه زياده تمام. في حد معايا على الشات؟
تمام. نكمل. طريقه الاستعمال لمخطط الشجره. انا زي ما قلت لحضراتكم ان مخطط الشجره دي تعتبر اداه اساسيه في الامبروف. التري دايجرام يعتبر كل المحللين اللي بيعملوا عمليه التحسين في منهجيه السكس سيجما بيستخدموا التري دايجرام، وبيستخدموا الفيميا، وبيستخدموا البروسيس ماتريكس. الثلاث ادوات اللي انا قلتهم دول دلوقتي من اهم 3 ادوات واساليب في شابتر الامبروف. شرحنا امبارح البروسيس ماتريكس، هنشرح النهارده ان شاء الله التري دايجرام. التري دايجرام ليها خطوات اساسيه هنمشي عليها. الخطوات الاساسيه دي يعني اي تري دايجرام هيتعمل بالطريقه اللي انا هقولها دي. اي تري دايجرام هيتعمل زي ما قلنا كده، طريقه اساسيه في الفيش بون. وقلنا الستة ميثود اللي احنا كتبناهم في التمبليت بتاعت الفيش بون، فاكرين؟ طيب هنا هنقول برضو طريقه اساسيه بنستخدمها لمخطط الشجره. اول نقطه عندنا في طريقه الاستعمال، نضع عنوان للمشكله او الهدف الذي سوف يتم علاجه. الناس بقى تكتب معايا، الناس بقى تكتب معايا. انا لما اقول الناس تكتب معايا تعرفوا ان دي مهمه، يعني دي هتستخدموها، دي ريفرنس ليك هترجع لها. تمام؟ يبقى ضع عنوان للمشكله او الهدف الذي سوف يتم علاجه. دي النقطه الاولى، ضع عنوان للمشكله او الهدف الذي سوف يتم علاجه. النقطه الثانيه في مخطط الشجره، فاكرين العصف الذهني اللي هو البرين ستورمنج؟ تمام. هنستخدم هنا اسلوب العصف الذهني، هنستخدم كفريق مع بعض اسلوب العصف الذهني لتحديد الفئات الفرعيه بطرح الاسئله. هقعد مع الناس بتوعي في الميتنج، الفريق اللي انا كريته، واقول لهم يا جدعان انا عندي مشكله معينه عايزين نرسم لها التري دايجرام. طيب التري دايجرام عباره عن ايه؟ اول حاجه حطيت العنوان بتاع المشكله. من العنوان بتاع المشكله هيبتدي الاسئله تطرح على الفريق، وابتدي بقى اشغل اسلوب العصف الذهني اللي هو البرين ستورم. تمام؟ يبقى النقطه الثانيه عن طريق اسلوب العصف الذهني نقوم بتحديد الفئات الفرعيه بطرح الاسئله. طبعا طرح الاسئله على مين؟ على الفريق. انا ليدر الفريق قاعد مع الناس اللي معايا اللي عايزه تنفذ المنهجيه، وبقول لهم انا عندي دلوقتي مشكله عايزين نحسنها. طيب نعمل ايه؟ نرسم اسلوب ايه؟ مخطط الشجره. طيب اسلوب مخطط الشجره هنحط عنوان للمشكله. بعد ما نحط العنوان للمشكله هنبتدي نطرح الاسئله على المشكله دي، وادون كل سؤال وهقول لكم بنعمل ايه في الاسئله وازاي بنرسم الدياجرام بتاع التري دياجرام. طيب يبقى النقطه الثانيه عندي عن طريق اسلوب العصف الذهني نقوم بتحديد الاهداف الفرعيه بطرح الاسئله. طيب النقطه الثالثه نقوم بتفصيل الفئات الفرعيه. طبعا الكلام ده كله هنعرفه لما هنيجي نرسم دلوقتي. نقوم بتفصيل الفئات الفرعيه. فاكرين الفئات الفرعيه بتاعت الفيش بون؟ كنا بنحط الست عوامل رئيسيه وبعد كده بنحط الفئات الفرعيه بتاعتي اللي احنا كنا بنحددها على كل عامل من السته. هنعمل هنا برضو الكلام ده في مخطط الشجره. هنقوم بتفصيل الفئات الفرعيه الى مهام ومعلومات اكثر تفصيلا او اسباب. يبقى النقطه الثانيه بتاعتي نقوم بتفصيل الفئات الفرعيه
الى مهام او معلومات اكثر تفصيلا او اسباب. يبقى نقول تاني، اول حاجه في طريقه الاستعمال هنحط عنوان للمشكله اللي عايزين نعالجها. تاني حاجه هنستخدم اسلوب العصف الذهني البرين ستورمنج عشان نحدد الفئات الفرعيه بطرح الاسئله. بعد كده هنفصل الفئات الفرعيه الى مهام ومعلومات اكثر تفصيلا او اسباب. النقطه الاخيره نقوم بعد ما نعمل الكلام دوت نراجع كتوتال بقى المخطط كتوتال كله عشان نعرف العلاقات الصحيحه بين السبب والنتيجه من خلال كل عنوان فرعي. يعني انا حطيت كل عنوان فرعي في الشجره، حللت كل عنوان فرعي، بقارن كل عنوان فرعي من العنوان الرئيسي بتاعه عشان نعرف العلاقه بين السبب والنتيجه. ازاي الكلام دوت؟ هقول لكم عليه دلوقتي. يبقى نقوم بمراجعه المخطط والتدقيق في العلاقات الصحيحه بين السبب والنتيجه من خلال كل عنوان فرع. هنبتدي بقى نيجي نرسم حاجه كده مبسطه قبل ما نخش في الكيس ستادي ونركز بقى كلنا مع بعض، عشان دلوقتي هبتدي ارسم اطبق الاربع حاجات اللي انا خدتهم في حالات الاستعمال. هنا اهو هرسم بقى وابتدي بقى ايه استعمل السمارت ارت اللي انا قلت لكم عليه، بلوكات، ونبتدي نكتب البلوكات والحاجات اللي احنا قلنا دايجرام، التري دايجرام. يعني ما حدش يجي في الفاينل بروجكت يقوم كاتب لي الحاجات دي كده على الوورد والاكسل مش هبص عليها. اي حاجه اتفقنا اسمها دايجرام يبقى لازم اعمل ايه؟ الدايجرام. اعمل الدايجرام، وكلنا الحمد لله دلوقتي عارفين بنجيب الدايجرام منين وبنستعمله ازاي وبنشتغل بيه ازاي. يبقى انا اول حاجه هحط عنوان المشكله اهو، بلوك المشكله اهو. احط هنا ايه ايا كان بقى لما هناخد في الكيس ستادي دلوقتي بعد ما هنشرح هنعرف بنعمله ازاي. يبقى انا اول خطوه اللي انا شرحتها ضع عنوان للمشكله. ادي المشكله اهي، هحط عنوانها هنا في بلوك لوحدي. الخطوه الثانيه انا هرسم بقى كل ايه الدياجرام مع بعض واقول لكم كل حاجه بتيجي ازاي. المشكله عندي طبعا لما هاجي اقول المشكله هطرح الاسئله. يا جدعان كتيم ورك قاعد معانا في الميتنج، المشكله ديت سببها ايه؟ ايه السبب بتاع المشكله؟ تولدت المشكله دي ازاي؟ كل ممبر قاعد هيقول هندسه والله المشكله ديت حصلت عشان سبب كذا كذا كذا. يبقى انا حطيت السبب الاول. واحد تاني هيقول لي والله يا هندسه المشكله ديت حصلت عشان كذا كذا، يبقى ده السبب الثاني. كل واحد من الاعضاء هيقول سبب هحطه، اكتب سبب اول سبب ثاني ايا كانت الاسئله والاسباب. في خانه السبب اللي هي الكوزز هحط الكوزز. في النتائج مش هو بيقول لك علاقه ما بين السبب والنتيجه؟ هي في الاخر اللي هي النقطه الرابعه نقوم بمراجعه المخطط والتدقيق في العلاقه الصحيحه بين السبب والنتيجه بتاعت السبب. يبقى انا اعمل هنا العنوان بتاع المشكله، النقطه الثانيه احط الاسباب بتاعت طرح السؤال، النقطه الثالثه احط النتائج بتاعت السبب. احط كذا بقى نتيجه، يعني واحد قال السبب كذا كذا، طب السبب دوت اتفرع منه نتيجتين ثلاثه اربعه،
اقول نتائج السبب الاولاني، نتائج السبب، كل واحد قال نتيجه في السبب الاولاني اكتبها من اعضاء التيم ورك بتوعي. قال النتيجه مثلا المشكله ديت حصلت عشان السبب كذا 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 كذا، اكتب نتائج السبب الاول اللي قالها كذا كذا كذا، اهو نتيجه نتيجه نتيجه، واقعد اعمل نفس الكلام في السبب الثاني. المشكله بيبقى فيها مثلا، انا مدي هنا اكزامبل ايه، 3 اسباب اهو، 3 اسباب. يبقى المشكله بحط الاسباب وبعد كده بشرح النتائج. طبعا الكلام ده من خلال ايه؟ من خلال العصف الذهني، من خلال طرح الاسئله على التيم وورك بتاع المنهجيه اللي انا كريته في الاول، اعداد فريق لو تفتكروا. فبعد ما بنعمل ميتنج مع الفريق، بنيجي خلاص بقى، احنا خلاص بقى ايه، وصلنا للامبروف. طيب في مشكله عايزين نحسنها، عايزين نحسن فيها، تمام؟ فبعمل التري دايجرام، بكتب ايه في التري دايجرام؟ بكتب اسباب وبكتب نتائج، بكتب اسباب وبكتب نتائج. من ايه؟ من العصف الذهني، من خلال الميتنج اللي انا الناس اللي هي قاعده معايا في الميتنج، اعضاء الفريق. كده الناس فاهمه ولا اقول تاني؟ لو حد عنده سؤال في النقطه دي يسال. لو حد عنده سؤال قبل ما اخش في الكيس ستادي، عشان المحاضره النهارده هتبقى طويله، حد عنده سؤال في النقطه دي يقول. تمام. يبقى انا كده اول حاجه بقول المشكله، بحطها في عنوان، بقول اسباب المشكله لاعضاء الفريق اللي معايا، وبكتب الاسباب. الاسباب دي مثلا لو 100 سبب اكتبهم، اعمل دياجرام ل 100 سبب، واحلل كل سبب اشوف النتائج بتاعته ايه، عشان اقارن ما بين السبب والنتيجه، وايه هعمل ايه، وايه الاجراءات اللي انا اعملها عشان احسن المشكله. لا، مخطط الشجره مختلف عن عظمه السمك. احنا خدنا العظمه دي في الانالايز، يعني هي في شابتر الانالايز، حتى المرجع بتاع الاي كيو اف شارح الفيش بون في الانالايز، والتري دايجرام شرحه في الامبروف. يعني هي كل حاجه بيبقى ليها ايه استخدام. هنا بنشتغل على الامبروف يعني. تمام. النتائج هي عباره عن الحلول التي السبب يؤدي ليها، صح؟ النتائج دي بتاعت السبب، ان السبب دوت حصل كذا، نتج عنه ايه؟ يعني المشكله مثلا ان انا حطيت بنزين في العربيه مخلوط بميه، النتيجه دي السبب حصل ايه؟ ان العربيه ابتدت ايه؟ ترقص كده او تعمل رعشه كده. فاهمني يا استاذ محمود؟ استاذ محمود محمد، النتائج دي اللي هي نتجت عن السبب، النتائج اللي نتجت عن السبب العربيه مثلا دلوقتي ماشيه مش كويس، او فيها حاجه بعد ما مونت العربيه. النتائج ايه؟ لا اما عايزه صيانه، لا اما عايزه شده موتور، لا اما انا مونت ببنزين مخلوط بميه، ايا كانت المشكله نتائجها. كده انت متهيألي ايه، فهمت قصدي؟ وطبعا مخطط الشجره مختلف عن الفيش بون. الفيش بون بيتشرح في الانالايز، حتى في مرجع الاي كيو اف وهو شرحه في الانالايز. التري دايجرام، التري دايجرام في الامبروف. يعني الاسباب هنا مش هتبقى 5 ام. يعني ايه 5 ام؟ يعني ايه يا استاذ احمد 5 ام؟ لا ده نسال، انت قصدك ايه 5 ام؟
بمعنى اخر ممكن استاذ صلاح، بمعنى اخر ممكن تكون العيوب الناتجه من سبب المشكله. ايوه نفس المعنى ده. استاذ صلاح قال معنى تاني، ان العيوب الناتجه دي من سبب المشكله. صح. تمام. ايه الفرق بين نتيجه السبب؟ لا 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 لا، مفيش الكلام ده يا استاذ احمد منصور. الايدي العامله والمواد والماكينات دي العوامل الاساسيه اللي كنا بنحطها في الفيش بول. مفيش الكلام ده هنا يا استاذ. الله ينور عليك. حته حلوه. لا، الايدي العامله والمواد والماكينات دي بتبقى في الفيش بون دياجرام، صح، من ضمن الست عوامل. لا هنا مفيش فعلا 5 ام، هي 6 ام مش 5 ام. صح. هي انا قلت ايه 5 ام دي؟ انا لا هم 6 ميثود مش 5 ميثود. تمام. طيب السؤال استاذ ايهاب، ال 5 ام، لا هم المفروض يا استاذ ايهاب 6 ميثود. صح. ايوه هم 6 ميثود. تمام يا استاذ احمد. خلاص. لا مفيش هنا خالص يا استاذ احمد اي حاجه تخص ال6 ميثود. لا، دي حاجه ودي حاجه. الفيش بون دياجرام حاجه والتري دياجرام حاجه. ده اسلوب وده اسلوب، ده اسلوب في الانالايز وده اسلوب في الامبروف. ما فيش وجه تشابه ما بينهم اصلا. يعني كنا بنحط هناك ال6 ميثود، الماتيريال والمانباور وال والمذر ناتشر ومش الحاجات دي كلها كنا ايه ليها حاجات، وده السبب والنتيجه. يعني هنا انا بحل المشكله من خلال السبب والنتيجه بس. تمام. استاذ علي، الفيش بون اعتقد ان البحث على اسباب المشكله، اما بالظبط يا استاذ علي. بالظبط يا استاذ علي. يعني ما حدش يعني ايه يحاول يدخل الحاجات في بعضيها. كل اسلوب وليه حاجه. كل اسلوب بيتحط في ايه، في الدماغ، في شابتر. يعني ايه هي كده، هو كده المراجع كلها بالنسبه الاي كيو اف او الاي اس كيو بتقول الكلام ده، ان كل حاجه كل اسلوب بيتحط في شابتر، وده ليه حاجه وده ليه حاجه. تمام. طيب زي ما استاذ علي نديم كاتب كده، هو فعلا ان الفيش بون البحث عن اسباب المشكله، اما هنا بندرس نتائج التحسين المعالجه. صح يا استاذ علي. استاذ تمام يا استاذ احمد. تمام. تمام يا استاذ احمد. تمام. استاذ شريف آسر، هل ممكن ناخذ مثال؟ حاضر. حاضر يا استاذ شريف. ايه ناخذ نتائج عظمه السمكه ونحطه هنا؟ لا ما ينفعش يا استاذ شريف. انا بحسب انت عايز مثال على التري دايجرام. لا ما ينفعش تاخد النتائج بتاع عظمه السمكه وتحطه هنا. عظمه السمكه انت بتحلل من خلال السكس ميثود. السكس ميثود فاكرهم؟ هنا هتحلل ازاي من السكس ميثود؟ انت عندك هنا 2 ميثود بس، الكوز والافكت، سبب ونتيجه، سبب ونتيجه المشكله. فانت هنا ما عندكش السكس ميثود اللي احنا كنا بنكتبهم في العظم. تمام يا استاذ شريف معايا؟ استاذ شريف مش هينفع. مش هينفع تاخد النتائج بتاع عظمه السمكه وتحطها هنا. وهقول لك قصدي ايه دلوقتي لما ناخد الايه الكيس ستادي. تمام. تمام. انت كده قصدك، انت قصدك بتقول ان بعد التحليل هناخد نتائج نعمل بيها تحسين. ماشي صح. ايوه كده صح. ماشي. طيب نكمل بقى. نقول تاني نخلي بس باقي الاسئله عشان ده احنا كفايه الفيمياء علينا. ده الفيمياء عايزه محاضره لوحديها. طيب يبقى نحط العنوان بتاع المشكله ونحط الاسباب بتاعت المشكله ونحط النتائج اللي نتجت عن السبب. خلاص كده. طبعا الاعداد هنا اللي انا كاتبها دي 1 2 يعني ايا كانت الاسباب،
وعلى ايا كانت النتائج بحط لكل سبب النتائج بتاعته. يعني ممكن السبب الاولاني يكون فيه 10 نتائج، فانا بعمل 10 فروع حسب الشجره بقى. الشجره دي هيبقى شكلها ايه في النهايه؟ ده مثال مبسط للشجره، ده مثال مبسط للتري دياجرام. لا برضه ما ينفعش الفايف واي. الفايف واي نحطها يعني بص يا استاذ احمد، يعني هو كل اسلوب وليه حاجه. الفايف واي دي لسه هندرسها، هي مش اسمها بقى فايف واي هنا في الامبروف، هتبقى فايف واي اند تو هاو، وهقول لك بتتعمل ازاي. اصبر بس، اصبر على ربع ساعه وهنخش فيها ان شاء الله. تمام تمام. طيب هناخد بقى هنا كيس ستادي على التري دياجرام. انا عندي هنا كيس ستادي لماتش تنس اتكنسل، الغاء مباراه ماتش تنس، الغاء مباراه ماتش تنس، كانسل بلينك تنس. دي المشكله، يبقى لازم احط عنوان للمشكله. انا عندي ماتش تنس هيتلعب فاحتمال يتلغي، فدي مشكله. الناس مستنظره الماتش ده، طب هيكنسلوه ليه؟ هيتلغي ليه؟ الغاء المباراه ليه؟ اكيد في اسباب، والاسباب تولد نتائج، صح؟ فهنشوف مع بعض. الماتش دوت هيتلغي عشان الويزر في رن. طيب الرن دوت مدي نسبه ليه، والنو رن مدي نسبه ليه، اللي هي الاربعه من 10 والسته من 10، يعني 40% و60%، بس هو هنا حاططها من 10 يعني. طيب لو نسبه المطره 40%، لو نسبه المطر 40%، لو النسبه 40%، المباراه قصدي هتتلغي بنسبه 40%، هيبقى عشان الدنيا بتمطر. كل الناس بقى تركز معايا عشان الكيس ستادي هتفهمكم الطريق ده اجرام. انا جايب مثال سهل، المثال ده سهل، ده في امثله بتبقى اصعب من كده. فكل واحد طبعا في مجال عمله لما يجي يعمل الفاينل بروجكت هيشوف مشكله عنده في شغله ويبتدي يحللها بالطريقه دي. كل الناس معايا؟ تفاعلوا معايا من طريق الشات عشان الكيس ستادي دي مهمه جدا. كل الناس معايا؟ طيب تمام تمام. يبقى انا عندي ايه؟ ضع عنوان للمشكله. المشكله اللي عندي ايه؟ الكانسل بلاينج تنس، مشكله الغاء ماتش التنس. طب ماتش التنس ده هيتلغي بنسبه 40% لو الدنيا بتمطر. طيب لو بنسبه 60% نو رن، يعني لو الدنيا ما مطرتش بنسبه 60% احتمال ما يتلغيش. طب هنيجي نحلل الرن والنو رن، يبقى انا كده ايه؟ حللت الماتش بنسبه ال 40% وال 60%، ادي نسبه ايه؟ ال 100% بتوعي، صح؟ طيب هنيجي بقى نحلل الويزر، هنيجي نحلل الويزر. طب لو الدنيا مطرت، لو الدنيا مطرت بنسبه 5%، لا الماتش هيتلعب، ماتش التنس هيتلعب. يعني لو احتمال ضئيل اللي الدنيا مطرت بنسبه 5%، 5%، يعني احتمال المطره قليل قوي، لا يبقى كده ايه؟ يس، الماتش هيتلعب. لو احتمال المطره قليل. طب لو احتمال المطره الرن عالي كبير 95%، يبقى نو، مش هيتلعب. كده الناس فاهمه معايا الحته دي؟ الناس فاهمه معايا الحته دي؟ ارجوكم تفاعلوا معايا عن طريق الشات عشان لو كده
اشرحها تاني. الكيس ستادي ده مهم جدا، بيفهم الشغل، الحاجات اللي احنا بنقولها نظري والحاجات اللي احنا عملناها في الدياجرام. فاهمين؟ طيب اللي مش فاهم يكتب لي مش فاهم. النسب دي بتتحقق على اساس العصف الذهني. يا استاذ شريف، استاذ شريف، التري دياجرام اسلوبه الاساسي العصف الذهني. تمام يا استاذ شريف؟ انا بقعد من خلال الفريق اللي انا مكريته في اجتماع. طبعا هيبقى دي لجنه الحكام، يا جدعان احنا هنلغي الماتش ولا لا؟ ففي حكم هيقول لك ايه، او في واحد مسؤول في جهاز الرياضه هيقول لك ليه؟ لا احنا الماتش لو الدنيا مطرت بنسبه كذا اكتب، لو الدنيا ما مطرتش بنسبه كذا هنلعب. ايوه، يعني لو المطره بنسبه 95% هنلعب، مش هنلعب. صح يا استاذ احمد عليك، واستاذ احمد منصور اهو شرحها. يعني لو المطره مطرت بنسبه 95% يبقى الماتش ده يتلغي. تمام؟ يبقى نعيد تاني الحته دي. انا عندي بحلل مشكله الغاء ماتش التنس، بقعد مع الفريق اللي هو مسؤول وبقول لهم انا عندي دلوقتي الدنيا فيها مطره او ما فيهاش مطره. طيب لو الاحتمال بتاعي ال 40% فيهم مطره، لو الاحتمال بتاع ال 60% ما فيهوش مطره، خلاص يبقى ده الوزر، يبقى ده السبب المطره وما فيش مطره. احط نسبه كل واحده فيهم. تمام؟ طيب بحلل الوزر بقى اللي هو ايه السبب الاساسي في الغاء الماتش، او ايه اللي هيكون في الغاء الماتش، او مش او الماتش هيتلعب، لا اما يتلغي لا اما يتلعب. طب لما اجي احلل الرن عندي احتمالين، نسبه المطره قليل ونسبه المطره عالي. لو نسبه المطره قليله زي ال 95% الماتش هيتلعب. لو نسبه المطره عاليه بنسبه 95% يبقى الماتش مش هيتلعب. شفت انت بتحلل ازاي التري دياجرام؟ بتحلل عن طريق العصف الذهني. انت بتشغل دماغك انت والناس اللي قاعدين معاك وبتحلل سبب المشكله. تمام يا استاذ شريف، كده انت فهمت. تمام؟ ماشي. انت بتحلل سبب المشكله وبتشوف النتائج من المشكله. انا شفت كده ان الماتش هيتلعب نتيجه ايه؟ الرن نسبته قليله. طب الماتش مش هيتلعب نتيجه ايه؟ اللي الدنيا هتمطر بنسبه كبيره 95%. حلو الكلام كده، الناس فهمت. طب انا ده سبب الرن، ده السبب الاولاني انه رن. ايه المحصله بعد التحليل ده يا هندسه؟ اللي انت هتعرف الروت كوز، المشكله عندك فين. الماتش هيتلغي عشان خاطر الدنيا بتمطر بنسبه كذا. استاذ حسام عبد الله، استاذ حسام، التحليل دوت بنستخدمه عشان بتعرف الروت كوز، السبب الجذري اللي انت هتحل عليه. طب ما انت ممكن تخليهم يلعبوا في ملعب مغطى. لو خلاص ده ماتش لازم يتلعب، يبقى انا ادخل الفريق ده في ملعب مش مكشوف بحيث يلعبوا الماتش. فاهم؟ فهمت يا استاذ حسام؟ انت هنا بتعرف من خلال التحليل بتاع التري دياجرام الروت كوز، السبب والنتيجه ايه. تمام؟ تمام. طيب استاذ علي نديم، نسبه احتماليه حصول المطر 40%. ايوه ده يعني الماتش هيتكنسل بنسبه 40% او هيتلعب بنسبه 60%. تمام. اما نسب ال 5% هي احتماليه النتيجه. الله ينور عليك يا استاذ علي. صح، هو ده يعني هو ده المقصود من الموضوع. تمام. طيب نرجع لتاني مرجوعنا. خلاص يبقى انا كده حللت النتيجه بتاعت السبب الاولاني في المشكله اللي هي المطره. طب السبب الثاني لو مفيش مطره، لو مفيش مطره. طب لو مفيش مطره بنسبه 90%، لو مفيش مطره بنسبه 90% يبقى الماتش هيتلعب. طيب لو مفيش مطره بنسبه 1/10،
يبقى الماتش مش هيتلعب. يبقى انا بعد ما حللت الرن حللت النو تو رن. النو رن يعني انا حللت الرن وحللت النو رن. معايا؟ بحلل كل سبب لوحده وبشوف النتيجه بتاعته هتحدفني على فين. طيب انا هقول سؤال دلوقتي وعايز الناس، انا هشوف الناس مركزه معايا ولا لا. هعرف بقى اذا كانت الناس فهمت من السؤال ده ولا لا. ماشي اللي انا هقوله، وارجو كل الناس تديني اجابه عشان تديني انديكيشن ان انتوا فهمتوا ولا لا التري دايجرام قبل ما انقل على حاجه جديده، على اسلوب جديد. انا النسب دي جبتها منين؟ النسب اللي انا حاططها دي جبتها منين؟ ال 40% وال 60% والواحد من 10 والاثنين من 10 من الارصاد. يا استاذ هيثم الارصاد انا ضحكت والله. لا انا عايز اعرف حضرتك بتهزري ولا بتتكلمي جد؟ الارصاد بتدي نسب برضه؟ هي ممكن فعلا من الارصاد بس يعني هي كل الناس. اهو نشوف الناس اللي جاوبت. استاذ علي نديم من العصف الذهني، الله ينور. الله ينور. استاذ محمد من العصف الذهني، الله ينور. استاذ محمود من العصف الذهني، الله ينور. استاذ احمد منصور العصف الذهني، الله ينور. استاذ شريف من ارصاد برضو. استاذ اشرف من العصف الذهني، الله ينور. العصف الذهني كل الناس قالت من العصف الذهني. يا استاذه ميسه بصي، هو حضرتك انا طبعا بنشوف الارصاد وبنتاكد، بس افرضي الدنيا بتمطر والناس اللي هي انا قاعد معاها المسؤولين عايزين يلعبوا الماتش رغم ان الدنيا فيها سيول، مين اللي هياخد القرار؟ الارصاد ولا المسؤولين من خلال الاسلوب بتاع العصف الذهني؟ عايزك تجاوبي معايا بقى السؤال ده. استاذ احمد سالم الله ينور. بس حضرتك جاوبت العصف الذهني. هو انا مش قصدي هنا انا هبص على النشره بتاعت النشره الجويه، ما كل الناس عارفه ان الدنيا هتمطر، بس انا عايز اوصل لنتيجه. الدنيا هتمطر بس انا هلعب الماتش ده ولا لا؟ لان ممكن من خلال حتى لو الناس قالت ان الدنيا هتمطر انا هلعب الماتش ازاي؟ اللي انا عن طريق اللي انا بدل ما هلعب في استاد مكشوف هلعبه في مغطى. هنقل الماتش ارحله الغي ميعاده ليوم تاني. خدت بالك؟ هستنى لغايه لما الدنيا تخلص مطره، المطره مثلا هتمطر ساعه واثنين ثلاثه، خدت بالك؟ وهاجل ميعاد الماتش بدل ما هو الصبح هيبقى العصر، هيبقى الظهر، هيبقى بالليل. فهمتيني كده؟ فالهدف من الموضوع هو العصف الذهني، اللي انا اشغل المعلومات اللي انا خدتها مثلا من الارصاد. في مطره النهارده، بس انا دلوقتي بشغل المسؤولين بقى اللي معايا، التيم ورك، المسؤول. ماشي تمام خلاص. يعني كده 95% من الناس فاهمه التري دايجرام الحمد لله. يعني كل الناس جاوبت صح خلاص يعني. تمام. طيب يبقى احنا عرفنا الكيس ستادي بتاعت التري دايجرام، وخدنا مثال بسيط عن ماتش تنس، وحللنا الاسباب في الغاء الماتش ده او لعبه. هنقول الويزر لو الدنيا مطرت او ما مطرتش، وبنحلل لو الدنيا مطرت كام في المية، ولو ما مطرتش كام في المية، امتى هلعب وامتى ما العبش والكلام دوت. ومتهيألي الحمد لله كل الناس فهمت الاسلوب ده، والاسلوب ده مهم جدا جدا جدا. التري دايجرام لو حضراتكم فتحتوا المرجع في الاي كيو اف هتلاقيه برضه شارح الكلام ده. شارح الكلام ده. تمام. طيب نبتدي بقى نخش على الاكشن بلان
مخطط الشجره مع مصفوفه التخطيط. لسه الاكشن بلان بعد الموضوع يعني مش هناخد الاكشن بلان دلوقتي. هو المرجع اسمه ايه؟ المرجع موجود، مرجع استاذ محمد ناصر هتلاقيه على الجروب، انا مش هيره، كل الناس مش هيراه. مرجع السكس سيجما اللي بيستخدم في الاي كيو اف الانترناشونال كواليتي فيدريشن، هتلاقيه حضرتك انا مشيره من قيمه شهر يعني، وكل الناس بتشيره بعديها، وبعد المحاضره هنزله تاني. تمام؟ تمام. حاضر هبعته لك يا استاذ محمد. حاضر. خلص بس النهارده على خير المحاضره دي، يعني ارجو ان حضراتكم تركزوا معايا جدا، لان ده مطلوب منكم اللي انتوا تحطوا لي اسلوب في الفاينل بروجكت. الفاينل بروجكت بتاعكم مطلوب تحطوا لي اسلوب، لا اما البروسيس ماتريكس، لا اما التري دايجرام، لا اما هتحطوا لي الاكشن بلان 5 واي اند 2 هاو، لا اما الفيميا. ادي الاربع اساليب اهو، وفي اسلوب هاخده تاني بس يعتبر مع التري دايجرام. انا بدخل التري دايجرام مع حاجه اسمها مصفوفه التخطيط، هنشرحها دلوقتي حالا اهي. مخطط الشجره مع مصفوفه التخطيط، التري دايجرام ويز بلاننج ماتريكس. التري دايجرام ويز بلاننج ماتريكس. انا هحط مصفوفه المصفوفه مع الشجره اللي انا لسه شارحها. ازاي؟ يعني انا هقول مين اللي مسؤول ومتى يتم التنفيذ، بس هم خانتين كده ثابتين كده هتحطوهم. الموضوع سهل يعني. متى يجب الانتهاء، مين اللي مسؤول عن التنفيذ عن الموضوع دوت، ومتى يجب الانتهاء من التنفيذ. ايه يا باشمهندس اسامه اللي بتقوله دوت؟ انا هقوله دلوقتي اهوت. هنرسم ايه تحليل استخدام الشجره في الكيس ستادي العمليه في المثال. يعني انا اديت كيس ستادي على التري دايجرام. انت حضرتك لسه داخل معايا يا استاذ احمد، شرحت التري دايجرام بتتعمل ازاي، حطيت اسباب وبعد كده النتائج بتاعت السبب، وبعد كده اديت كيس ستادي على ماتش التنس هيتلعب ولا مش هيتلعب. تمام يا استاذ احمد؟ استاذ احمد انت حضرتك لسه داخل معايا اونلاين؟ طيب نكمل. هاخد التري دايجرام واقوم ضايف ليها خانتين كده بنسميهم البلاننج ماتريكس. ايه هو البلاننج ماتريكس؟ اي بلان في الدنيا مين بينفذ؟ متى يتم الانتهاء، صح؟ مين اللي مسؤول؟ ماشي؟ الريسورس بتاعتك مين؟ والسكيدول ايه؟ فهنعمل الحاجه الظريفه دي. ادي ايه برضو المشكله عدتها تاني، والسبب والنتائج والقصه دي اللي انا لسه شارحها من الاول، واقوم ضايف ليها دي. الجدول المصفوف اللي انا عامله على الجنب ده اللي هو البلاننج ماتريكس. بدخل البلاننج ماتريكس، بعمل اد للتري دايجرام باي بلاننج ماتريكس. يعني بضيف حاجتين، من ومتى. من ومتى. مين اللي مسؤول عن التنفيذ في نتيجة السبب الأولاني، ومتى يجب الانتهاء عن التنفيذ لنتيجة السبب الأولاني، وهكذا. اكتب هنا واكتب هنا. الناس فاهمة الموضوع ده؟ الناس فاهمة الموضوع ده؟ ولا ايده تاني قبل ما اخش على الاكشن بلان؟ الموضوع ده سهل قوي. الموضوع ده سهل قوي. طب حاضر هعيده تاني هعيده تاني. انا بعمل حاجه عشان تضيف، بعمل اد للتري دايجرام باي ويز بلاننج ماتريكس. يعني ايه؟ انا بحط التري دايجرام زي ما هي، زي ما شرحتها، السبب ونتيجه السبب، ماشي، وبقوم ضايف 2 كولم كده على جنب بسميه البلاننج ماتريكس. بعمل مصفوف التخطيط. اي مصفوف التخطيط في الدنيا مين بيعملها ومتى متى يجب الانتهاء من التنفيذ، اللي هو السكيدول بتاعي. فانا بعمل المسؤول
بحط اسمه، المسؤول بحط اسمه، او مين اللي مسؤول عن تنفيذ النتيجه عشان اجي اكلمه بعد كده، يعني اجي اساله بعد كده عن الموضوع. طيب وهيخلص تنفيذ النتيجه امتى؟ ده اللي سهله يعني. تمام كده كل الناس تمام. اللي مش فاهم يقول لي مش فاهم. بعمل حاجه اسمها بلاننج ماتريكس مع التري دايجرام اللي انا شرحتها، وبضم الاثنين على بعض، يعني بضمهم، بعمل اد للتري دايجرام والبلاننج ماتريكس يبقوا الاثنين حاجه واحده، بيسموها مخطط الشجره مع مصفوفه التخطيط. تمام؟ طيب هل اي حد مش فاهم الكلام ده؟ ممكن نطبقها على المقال السابق. ماتش التنس هنيجي نقول مين اللي مسؤول عن تنفيذ السبب، نتيجه السبب ده هنقول الفلاني الفلاني، تيم ورك، الراجل الحكم الفلاني الفلاني او المسؤول بتاع الزراعه اسمه ايه، حط اسمه. طيب هينفذه امتى؟ يجب الانتهاء من التنفيذ امتى؟ الصبح، يعني هنلعب الماتش ده الصبح، الظهر، بكره، بعده، نحط ايه الميعاد. خدت بالك؟ طيب كده كل الناس فاهمه، هو موضوع سهل يعني مش. هنخش بقى على حاجه مهمه قوي بنسميها الاكشن بلان. الاكشن بلان اللي هي الفايف واي اند تو هاو. فاكرين الفايف واي اللي احنا خدناها من اساليب الانالايز؟ هناخدها تاني بس هندخل معاها اسلوب اسمه ايه؟ التو هاو. التو هاو. طيب كل الناس بقى تركز معايا عشان ده الاداه اللي بعد التري دايجرام طبعا. يبقى احنا كده شرحنا البروسيس ماتريكس، شرحنا التري دايجرام، ماشي، ودخلنا معاها مصفوفه التخطيط البلاننج ماتريكس، ماشي. انا بعتبر ان مصفوفه التري دايجرام ويز بلاننج ماتريكس اداه واحده. اللي هعمله هنا اعمله هنا، بعتبرهم اداه واحده. طيب هناخد بقى الاداه الثالثه معانا النهارده اللي هي الاكشن بلان. الاكشن بلان اللي هي الفايف واي اند تو هاو. طيب ندي تعريف، كل الناس تكتبوا معايا تعريف الاكشن بلان. فايف واي اند تو هاو هي طريقه لتبسيط الارشادات المتضمنه في كل مرحله من مراحل خطه العمل التي تقترحها. يا ريت كل الناس تقفل الميكروفونات بعد اذنكم عشان في صوت. نقول تاني الاكشن بلان الفايف واي اند تو هاو هي طريقه لتبسيط الارشادات المتضمنه في كل مرحله من مراحل خطه العمل التي تقترحها. اهي ادي التعريف. يبقى الاكشن بلان خطه العمل الفايف واي اند تو هاو هي طريقه لتبسيط الارشادات المتضمنه في كل مرحله من مراحل خطه العمل المقترح. طب ايه الكلام ده يا باشمهندس اسامه؟ هنعمل ايه في الكلام ده يعني؟ هقول لك تعمل ايه الكلام ده ازاي. شايفين الجدول اللي انا كاتبه ده؟ ده بيلخص كل حاجه، أنا بيلخص التعريف ده. ادي الفايف و فايف واي اهي. وات، عد معايا، وات، هو، وين، وير، واي. ادي الخمسه واي اهو. تمام؟ والتو هاو، هاو وهاو ماتش.
انتوا سامعيني كده؟ سامعيني؟ الصوت واضح؟ طب هو الصوت واضح من اول لما بدأنا المحاضرة ولا لا؟ كان صوتي واضح من اول لما بدأنا المحاضرة ولا كان قاطع في جزء؟ واضح من الاول؟ طب الحمد لله. ماشي. ماشي. الصوت تمام من الاول يعني. طيب هناخد. طيب ماشي، اشكركم جميعا. قطع ورجع بسرعة. قطع قد ايه يعني؟ الصوت قطع قد ايه؟ استاذ محمود محمد، الصوت قطع قد ايه؟ كملش حاجة؟ اقل من دقيقة. طيب شكرا. هنقول ان خطه العمل بتاعت الفايف واي اند 2 وهي طريقه لتبسيط الارشادات المتضمنه في كل مرحله من مراحل خطه العمل المقترحه. هسال 5 اسئله بتبدا بواي. وات، هو، وين، وير، واي. وبعد كده هسال سؤالين بالهاو. هاو وهاو ماتش. طيب في الوات هقول وات ويل بي دان. وات ويل بي دان. ماشي. الهو هو ويل دان. الوين وين ويل ات بي دان. وير ات ويل بي دان. واي از ات دان. هاو ويل ات بي دان. هاو ماتش ويل كوست. تمام. تمام. طيب هنعرف ايه اللي انا كاتبه ده وهنستخدمه ازاي في خطه العمل اللي انا عايز اعمل لها امبروف. يبقى احنا فهمنا الكلام دوت. ده خلي بالك دي رسمه عاديه، انا لسه ما شرحتش في خطه البلان حاجه. هقول لك تشرحها ازاي. يعني انا كاتب ايه الحاجات دي كده بالانجلش، هقولها لكم بالعربي دلوقتي وهتفهموها بالعربي وهترجم لكم كل حاجه دلوقتي. طيب هنشوف خطه العمل الاكشن بلان 5 واي اند 2 هاف. هنعمل الجدول اللي انتوا شايفينه ده. كل الناس معايا؟ كل الناس معايا؟ كل الناس تركز معايا. الجدول ده مهم جدا. هي دي الخطه. هي دي خطه الاجراء اللي انا هعملها او خطه العمل بتاعي. تمام. في الاسلوب ده، في اسلوب الفايف واي اند 2 هاو. يبقى احنا كده خدنا في الامبروف كام اسلوب لغايه دلوقتي؟ 3. البروسيس ماتريكس، التري دايجرام، الاكشن بلان 5 واي اند 2 هاو. التري دايجرام عملنا عليها اد لايه؟ للبلاننج ماتريكس. من المسؤول ومتى التنفيذ. الاكشن بلان الفايف واي والتو هاو. هنبتدي نشرح الاسلوب بتاع الاكشن بلان and 5 واي and 2 هاو. بنكتب الحاله اللي احنا عايزين نسال عليها ولتكن التنفيذ. انا بكتب هنا السبب الجذري. السبب الجذري روت كوز كل الاسئله دي، واشوف الدنيا هتوصلني ليه. طيب يبقى الحاله اللي انا هسال عليها اسمها التنفيذ. طيب وين متى يجب الانتهاء من التنفيذ؟ طبعا هحط نتيجه. انا من خلال العصف الذهني بقى يا جدعان احنا هنسال 5 اسئله بايه؟ بالواي اللي بتبدا بالواي. ماشي. ونشوف الدنيا معانا ايه. انا هسال احنا هنخلص امتى التنفيذ؟ متى يجب الانتهاء من التنفيذ؟ كل واحد من خلال التيم ورك اللي معايا هيقول لي انا هخلص التنفيذ امتى. اللي هيقول يومين واللي هيقول اسبوع واللي هيقول شهر واللي هيقول سنه. اكتب المواعيد. طيب هاو ماتش
كم ستكون تكلفة التنفيذ؟ كل واحد في العصف شغل اسلوب العصف الذهني في التيم وورك هيقول التكلفة. والله انا بفرض ان التنفيذ دوت هيتكلف كذا، والله التكليف دوت هيتكلف مليون، والله التنفيذ دوت هيتكلف واكتب التكلفة. لكل واحد اقترح وقال ان تكلفة التنفيذ هتبقى كذا. انتوا فاهمين معايا حضراتكم ولا لا؟ لو ممكن اعيد تاني، انا خدت وين، متى يجب الانتهاء من التنفيذ، وهاو ماتش. انتوا كده فاهمين؟ فاهمين الاسلوب بيتحط فيه ايه وبسال ايه طب اللي مش فاهم يكتب لي على الشات انا مش فاهم، اعيد تاني. تمام؟ يبقى انا بعمل الاكشن بلان عن طريق 5 اسئله بتبدا بالواي وسؤالين بيبداوا بالهاو. طب الحاجه اللي انا هسال عليها ولتكن انا فرضتها هنا التنفيذ. طيب اجي احط سؤال متى، وين، متى يجب الانتهاء من التنفيذ؟ كله هيجاوب ويقول السؤال، انا هكتب الاجابات بتاعت التيم وورك واعرف بعد كده الدنيا ايه. طب احط السؤال اللي جاي الثاني، هاو ماتش، كم ستكون تكلفه التنفيذ؟ كل واحد من التيم وورك اللي معايا هيقول تكلفه التنفيذ كذا، اكتب التكلفه لكل واحد قالها. تمام؟ ارجو حضراتكم تقفلوا الميكروفونات بس. هو من المسؤول عن التنفيذ؟ بكتب اللي مسؤول عن التنفيذ. اين، وير، اين سيتم تنفيذها؟ ارجو من حضراتكم تقفلوا الميكروفون عشان في اصوات. من المسؤول عن تنفيذها؟ اين، وير، اين سيتم تنفيذها؟ هاو، كيف سيتم تنفيذها؟ واي، لماذا يوصى بهذه الاجراءات اللي هي اجراءات التنفيذ؟ ماذا، وات، ما هي الاجراءات التي سيتم تنفيذها؟ تمام؟ تمام. اقول تاني الاكشن بلان، ال5 واي اند 2 هاو. انا بدي الحاله اللي انا هتكلم فيها من خلال العصف الذهني، من خلال الميتنج اللي انا عامله مع التيم وورك اللي هينفذ المنهجيه وهيعمل تحسين معايا. فبسال سؤال عن حاله التنفيذ، وين، متى يجب الانتهاء؟ بجاوب، الناس كلها بتجاوب بكتب اجاباتها. وهاو ماتش، كله بيجاوب بكتب اجاباته. ومن، وهاو، واي، وات، كل الناس بتكتب الايه؟ بتقول الاجابه من خلال التيم وورك، وانا بكتب الاجابات بدونها. وبعد ما بكتب كل ال7 اسئله دول بيبتدي نعمل ميتنج للاجابات بقى من خلال برضه العصف الذهني. طب التكلفه كام؟ طب هنختار ايه؟ طب الوقت قد ايه؟ طب فين هنعمل؟ طب لماذا؟ ايه التوصيات؟ طب ايه الاجراءات؟ ونبتدي نحلل الاجابات من خلال مين؟ العصف الذهني. ومن خلال مين؟ التيم وورك اللي احنا كريتناه في اول المشروع. تمام؟ قد كيس ستادي وهنشوف الدنيا فيها ايه. كيس ستادي على ال5 واي اند 2 هاو. كل الناس معايا؟ طيب. كل الناس معايا؟ الصوت واضح والكاميرا واضحه؟ الصوت واضح والكاميرا واضحه؟ لا مش استاذ اشرف فتحي، مش لازم الترتيب. مش لازم الترتيب يا استاذ اشرف.
حط اللي انت عايزه، المهم تحط السبع اساليب، ماشي، السبع ادوات، تحط ال5 واي وال2 هاو، عايز تخلي الواي الاول، عايز تخلي الهاو الاول، عايز تخلي دي هنا دي هنا، مفيش مشكله. الدنيا ايه؟ مفيش ترتيب، المهم تستخدم الاسلوب، المهم تستخدم الاسلوب، تحط ال5 واي وتحط ال2 هاو. دي فين؟ دي منين؟ دي جت امتى؟ دي في النص، دي في الاول، دي في الاخر، مش فارقه. ده سؤال بيتسأل، فمش هيفرق بقى في الاول في النص في الاخر، يعني المهم اجابه السؤال. تمام؟ يعني الترتيب هنا مش مهم. طيب هنحط ايه؟ السبع اسئله بتوعي. في الوات، what will be done, why will it be done, where will it be done, when will it be done, by who will it be done, how will it be done, how much will it cost to make. ونبتدي نجاوب. السؤال الاولاني بيقول what will be done، اجاوب اقول الاكشن، الستبس، الديسكريبشن، الحاجات اللي هي ايه، الاجراءات، الخطوات، الديسكريبشن اللي هي التوصيف. خدت بالك؟ خش على السؤال الثاني why will it be done، الجاستيفيكيشن والريسون. الجاستيفيكيشن اللي هي التبريرات او شرح بتفسير، الريسون اللي هو السبب. خدت بالكم؟ طيب الوير ويل ات بي دان، اللوكيشن، المكان، انا هنفذ فين، بتحط له اللوكيشن بتاعك. طيب الوين ويل ات بي دان، التايم، الديت، الديدلاين، ماشي. الباي هاو ويل ات بي دان، مين اللي هينفذ، الريسبونسبل فور اكشن، المسؤول عن ايه، الاجراء، الريسبونسبل فور اكشن. طيب how will it be done، الميثود والبروسيس. how much it cost to make، هيبقى الكوست اند الاكسبنسز involved. الاكسبنسز involved اللي هي المصاريف العينيه، يعني المصاريف العينيه او التكلفه. فهمتوا ازاي بطبق ال 2 هاو ال 5 واي اند 2 هاو؟ حد عايز يسال سؤال في الكيس ستادي دي؟ انت بتسال سؤال وبتجاوبه، بتجاوبه من خلال ايه، العصف الذهني، ومن خلال التيم وورك اللي معاك. انت مش هتسال نفسك وترد على نفسك، ما هو انت لازم في تيم معاك تسال، وكل واحد بيجاوب، وتكتب كل الاجابات اللي التيم وورك بيقولها، وتكتب كل الاجابات اللي التيم وورك بيقولها. قبل ما اخش في الفيمياء، عشان الفيمياء حاجه يعني وهم، يعني الفيمياء بقى يعني فيها شغل بجد، فيها شغل بجد، يعني هي تعتبر اصعب اسلوب في الامبروف. ففي اي سؤال استاذ شريف آسر؟ تمام، بس محتاجين مثال اوضح بارقام او خطوات، زي ما هو ده، ما فيش هنا التري دايجرام يا استاذ شريف، يا استاذ شريف. هو جدول بيتكتب، انت بتسال اسئله، هو ده الكيس ستادي، هي خطه العمل جدول، مفيش تري، مفيش حاجه بلوكات، يعني هو بتعمل بلوكات كده وبتعمل جدول، هي دي خطه العمل. تمام يا استاذ شريف؟ خطه العمل بتحط الاسئله واجابتها بس، هي دي، مفيش تري بقى ولا زي مثال التنس حضرتك. هو جدول بتحط فيه الاسئله وبتجاوب الاسئله بس. لو اخترته في الفاينل بروجكت هتعمل كده، هتعمل لي جدول من خلال الاسئله اللي عندك، وتجاوب عليها، بس. هي دي الكيس ستادي بتاع الفايف انتوا. مش احنا قلنا هي طريقه لتبسيط الارشادات؟ التعريف بتاعها ايه؟ هي طريقه لتبسيط الارشادات المتضمنه في كل مرحله من مراحل خطه العمل المقترحه. انت بتبسط بس ايه المفهوم عند الناس بيها، يعني خطه، بتعمل خطه بتمشي عليها. الخطه دي مكونه من 7 اسئله، ال7 اسئله دول انت بتحط السؤال وبتجاوبه. تمام كده يا استاذ شريف؟ وضحت؟ تمام.
فهنخش بقى، يعني كده احنا شرحنا 3 اساليب اللي هم البروسيس ماتريكس امبارح، وشرحنا النهارده التري دايجرام، ودخلنا معاها البلاننج ماتريكس، وشرحنا ازاي بنعمل خطه عمل في دماغنا كده، جدول كده بسيط بنسال فيه شويه اسئله. الاسئله دي مكونه من 5 واي اند هاو. وبعد ما بنعمل خطه العمل دي يبقى احنا كده ايه، خلصنا الاسلوب ده وخدنا عليها كيس ستادي. اهو دلوقتي هنخش بقى على حاجه مهمه جدا، اهم حاجه عندنا النهارده، اللي هي الفيمياء، الفيلير مود اند افكت اناليسيس. مين يعرف هنا، مين اللي، يعني انا عايز اسال سؤال، مين هنا اللي استخدم الفيمياء في شغله؟ في حد معايا النهارده اونلاين استخدم الفيمياء في شغله او يعرف حاجه عن الفيمياء؟ ماشي. استخدمتها يا استاذ محمود في مجال الصناعه بتاعت السيارات؟ تمام. طب في حد تاني غير الاستاذ محمود محمد يعرف ايه الفيمياء؟ استاذ شريف آسر من زمان عندك خلفيه يعني. تمام. استاذ محمود محمد اللي عمل مشاريع جديده. تمام. بس مفيش حد تاني يعرف حاجه عن الفيمياء؟ الفيمياء بتعتبر اسلوب مهم جدا بيستخدموه في الصيانه. مهم جدا جدا جدا. الناس اللي شغاله في صيانه وشغاله في البرودكشن، شغاله في الجوده، يعني بيستخدم في العمليات الصناعيه، يعني يعتبر ما بيستخدمش في الخدميات. تمام. طيب هقول لكم دلوقتي، خلاص ماشي تمام. تمام. انا هقول لكم الفيمياء دي عباره عن ايه، بس كل الناس بقى تركز معايا عشان الفيمياء فيها شغل جامد قوي. وانا هقول الفيمياء النهارده، انا عايز دلوقتي من اللحظه اللي انا هتكلم فيها كل الناس تكتب ورايا، لان الكلام ده بجد مش هتلاقوه في كتب. مش يعني الكلام اللي انا اقوله ده انا مجمعه من كتب، يعني من الاي كيو اف، واخد شويه، ومن من الامبروف بالنسبه لمراجع تانية زي الكايزن وزي الحاجات، واخد شويه. فاللي انا بقوله ملخص 3 كتب، يعني اللي انا هشرحه في الفيمياء ملخص الفيمياء من 3 كتب. الناس اللي كانت بتسال امبارح على البي دي اف، فالناس كلها تكتب ورايا الفيمياء. تمام. كل الناس معايا؟ كل الناس معايا؟ انا هشرح الفيمياء بالعربي وبالانجليزي، يعني انجليش وعربي. هقول انجليش وعربي. كل الناس تمام معايا؟ تمام. كل الناس بقى تركز معايا عشان دي تعتبر اصعب حاجه في الامبروف. كل الناس تركز معايا عشان الفيمياء تعتبر اصعب حاجه في الامبروف، اصعب اسلوب في الامبروف، وبتلخفي الناس كتير، وبتلخفي الناس كتير، وفيها عصف ذهني برضه. طيب هنقول الفيمياء اللي هي الفيلير مود اند افكت اناليسيس، وضع الفشل وتحليل التأثير. هي طريقة منظمة لتحديد وتصحيح الفشل المحتمل بالمنتج أو العملية قبل حدوثه بشكل منهجي، وذلك عن طريق، هنعرف وذلك عن طريق بإيه؟ يبقى نكتب تاني، هعيد تاني، هعيد تاني، يا ريت الناس تكتب ورايا. هي طريقة منظمة لتحديد وتصحيح الفشل المحتمل بالمنتج أو العملية قبل
حدوثه بشكل منهجي، وذلك عن طريق: 1. إزالة أسباب الفشل المحتمل. 2. تقليل حدة أو خطورة الفشل. تمام؟ أقول تاني، مهم جدا المقدمة دي، مهمة جدا. الفيمياء هي طريقة منظمة لتحديد وتصحيح الفشل المحتمل بالمنتج أو العملية قبل حدوثه بشكل منهجي، وذلك عن طريق: 1. إزالة أسباب الفشل المحتمل. 2. تقليل حدة الفشل. تمام؟ الفيمياء اللي هي الفيلير مود، اختصار الفيمياء دي اختصار الفيلير مود and effect analysis، هي طريقة منظمة لتحديد وتصحيح الفشل المحتمل بالمنتج أو العملية قبل حدوثه بشكل منهجي، وذلك عن طريق إزالة أسباب الفشل المحتمل وتقليل حدة أو خطورة الفشل. تمام؟ كل الناس كتبت؟ تفاعلوا معي عن طريق الشات. كل الناس كتبت؟ طيب مفيش حد كتب. طب تمام. هنشرح كل حاجه، محدش بقى يسال حاجه دلوقتي لغايه لما ايه نشرح. اكتبوا بس كده المقدمه، احنا لسه بنقول يا هادي. اكتبوا بس كده ايه التعريف والطريقه. خلاص؟ طيب ايه فوائد اللي هتعود عليا او على المكان من تطبيق الفيمياء على عمليه جديده او موجوده بالفعل؟ ايه هي الفوائد؟ يبقى هنقول فوائد تطبيق وضع الفشل وتحليل التأثير، الفيلير مود اند افكت اناليسيس. ايه الفايده الاولى؟ 1. تعريف الطرق التي من الممكن ان تفشل العمليه. بتعرف الطرق اللي من الممكن ان ايه تفشل العمليه. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه: تحديد اولويه الطرق التصحيحيه او الوقائيه للفشل قبل حدوثه. يبقى تحديد أولوية الطرق التصحيحية أو الوقائية للفشل قبل حدوثه. تمام؟ تمام. النقطة الثالثة والأخيرة: موثوقية أعلى للنظام مع الخطوات الوقائية المتخذة. يبقى موثوقية أعلى للنظام مع الخطوات الوقائية المتخذة. يبقى دي الفوائد. نقولها تاني: تعريف الطرق التي من الممكن أن تفشل العملية، تحديد أولوية الطرق التصحيحية أو الوقائية للفشل قبل حدوثه، موثوقية أعلى للنظام مع الخطوات الوقائية المتخذة. يبقى احنا كده ادينا انترودكشن بسيطة عن ايه الفيمياء. عرفنا الفيمياء دي ايه؟
وعرفناها، وايه الطرق بتاعتها، طريقتين، وايه فوائدها. هنبتدي بقى ايه؟ نخش في الستبس. الستبس دي اللي انا هقولها مش موجوده في الباوربوينت، فلو ما كتبتوهاش صدقوني ما هتلاقوها في اي كتاب. صدقوني ما هتلاقوها في اي مرجع ولا في اي كتاب. فكل الناس بقى تكتبها. انا همليها انجليش وهمليها عربي. يعني هقولها بالانجليش وهقولها بالعربي. انا مجمع الخطوات دي من 3 كتب. الستبس اللي انا هقولها بتاعت الفيمياء مجمعها من 3 كتب. مجمعها من الاي كيو اف، مجمعها من كتب التحسين، من كتاب اسمه كتاب التحسين بتاع الجوده، مجمعها من المرجع بتاع الاي اس كيو، مجمع الستبس خطوات عمل الفيمياء من 3 مراجع. فلو ما كتبتوش اللي هقوله انا مش حاطه في الباوربوينت والله. انا اللي حاطه في الباوربوينت الشكل ده بس، والشكل ده كمان مش كافي. الشكل ده كمان مش كافي. يعني دول حوالي 4 5 خطوات. لا ده انا همليكوا 11 خطوه دلوقتي. كل الناس معايا؟ كل الناس معايا؟ كله معايا؟ طيب هبتدي. انا عندي في ستيبس عشان اقدر انفذ اجراء الفيمياء. وعرفنا الفيمياء اللي هي الفيلير مود اند افكت اناليسيس، وضع الفشل وتحليل التاثير بتاع الفشل. يعني وضع الفشل عندي في المنتج او العمليه او الخدمه، والتاثير بتاعها بحلله. ازاي يا هندسه الكلام دوت؟ هقول لك ازاي. استاذ محمود عبد الستار، انت حضرتك قصدك ايه؟ استاذ محمود. الستيب رقم 1، الديتكشن فيلير مود. الديتكشن فيلير مود. كل الناس بتكتب ورايا. كشف وضع الفشل عن طريق 4 نقط. النقطة الأولى الريفيو ذا بروسيس. النقطة الثانية البراين ستورمنج بوتنشال فيلير مود. النقطة الثالثة الليست بوتنشال افكتس اوف ايش فيلير مود. النقطة الرابعة الليست كوز اوف ايش فيلير مود. اقولهم تاني. حاضر. ما هو استاذ محمود عبد الستار بيقول لي كمل، احنا عارفين الكلام ده كله. استاذ محمود عبد السلام باين بيقول لي كمل يا هندسه. فهمت يا استاذ محمود عبد الستار؟ طيب نخش على النقطه اللي بعديها، الستيب الثانيه، الاساين سيفيرتي نمبر، اللي هي تعيين رقم الحده او الخطوره. ماشي؟ ودي تعتبر انا بحدد لها رينج في السكيل من 1 ل 10. اعيد تاني؟ ايه ده كله عايز يعيد؟ عيدها لو سمحت. والله يا استاذ علي انا كنت عايز اعيد وعايز اترجم بالعربي، بس استاذ محمود عبد الستار بيقول لي لا احنا عارفين الكلام ده ما تقولوش، كمل. ما اعرفش بيقول كده ليه.
يعني الناس عايزه تفهم، وفي ناس باين فاهمه بتشوش علينا. طيب هعيد الكلام ده تاني. انا عندي خطوات عشان اقدر انفذ اجراء الفيمياء. الديتكت رقم 1، الاستبه الاولى، الديتكت افيلير مود، كشف وضع الفشل. ديتكت افيلير مود، كشف وضع الفشل عن طريق 4 نقط. يا ريت كل الناس تقفل الميكروفونات بعد اذنكم. استاذ ابراهيم زناتي كله يقفل الميكروفون. الديتكت افيلير مود، كشف وضع الفشل. كشف وضع الفشل في 4 نقط. 4 نقط اللي هو محطوط هنا على الرسم اهو. الديتكت فيلير مود اللي انا واقف عليه بالماوس ده. الديتكت فيلير مود هنشرح فيها 4 نقط. النقطة الأولى ريفيو ذا بروسيس. ريفيو ذا بروسيس، مراجعة العملية. طب يا باشمهندس أسامة أراجع العملية منين؟ من اللاي اوت بتاع السايبوك. مش كنا بنعمل في النص في السايبوك البروسيس فلو شارت دياجرام؟ اراجع البروسيس دي. كده مشكله؟ اراجعها من اللاي اوت بتاع السايبوك. دي النقطه الاولى في الديتكت فيلير مود. النقطه الثانيه هعمل البراين ستورم. البراين ستورم للبوتنشال فيلير مودز. النقطه الثانيه في الديتكت فيلير مود في الاستبه الاولى البراين ستورم بوتنشال فيلير مود. هعمل عصف ذهني لوضع الفشل المحتمل. عصف ذهني لوضع الفشل المحتمل. كده كل الناس تكتب ولا عيد من الاول تاني؟ انا عندي اهم حاجه في الامبروف الفيمياء دي. اللي هيفهم الفيمياء هيفهم 80% من الامبروف. ماشي يا استاذ محمود، تمام خلاص. تمام كله بيكتب. ارجوكم ارجوكم اكتبوا اللي انا بقوله. والله اللي انا بقوله ده جايبه من 3 كتب والله. طيب في واحد قال لي معلش عيد تاني يا هندسه عشان النت قطع. حاضر. انا عندي خطوات للفيمياء. خطوات تنفيذ اسلوب الفيمياء اللي هو الفيلير مود اند افكت اناليسيس. عندي اول ستيب 1 الديتكت فيلير مود اللي هو كشف وضع الفشل عن طريق 4 نقط. اول نقطه الريفيو ذا بروسيس. بعمل ريفيو ذا بروسيس من ايه؟ اللاي اوت بتاع السايبوك دياجرام اللي هو مراجعه العمليه. براجع العمليه ازاي؟ من السايبوك. احنا كنا في السايبوك في النص كده كنا بنعمل مراحل البروسيس. بعمل ريفيو سريع على البروسيس من خلال السايبوك دياجرام. تمام؟ طيب النقطة الثانية بعمل البرين ستورم بوتنشال فيلير مودز. بعمل عصف ذهني لوضع الفشل المحتمل.
البوتنشال فيلير مودز اللي هو وضع الفشل المحتمل. وضع الفشل المحتمل. يبقى بنعمل برين ستورمنج بوتنشال فيلير مود. كله بيكتب؟ طيب النقطة الثالثة، بعد ما عملت العصف الذهني من خلال التيم ورك اللي معايا للبوتنشال فيلير مود، بعمل ليست بوتنشال افكتس اوف ايش فيلير مود. يعني ايه الكلام ده؟ بعمل قائمة التأثيرات المحتملة لكل وضع فشل. بعمل ليست بوتنشال افكتس اوف ايش فيلير مود. يبقى دي النقطة الثالثة. فين؟ في الاستبة الأولى. طيب النقطة الرابعة في الاستيب 1، list cause of each failure mode. عمل قائمة أسباب كل فشل. عمل قائمة أسباب لكل فشل. هل أنا بقى هنا شوف الاستيب 1 دي لم لك الديتكت افيلير مود، ما شرحش الاربع نقط دول. من خلال الاربع نقط دول اللي انا قلتهم انا هعمل الديتكت فيلير مود. يعني الديتكت فيلير مود بيتعمل من خلال 4 مراحل. 4 مراحل. بعمل ريفيو على البروسيس باي سايبوك دايجرام. بعمل برين ستورمنج بوتنشال فيلير مود، عصف ذهني لوضع الفشل المحتمل. بعمل ليست بوتنشال افكتس اوف ايش فيلير مود، قائمه لكل التاثيرات المحتمله لكل وضع فشل. بعمل ليست كوز اوف ايش فيلير مود، قائمه اسباب كل فشل. يبقى كده انا عملت الديتكت فيلير مود. انا عملت كده من خلال الاربع نقط اللي انا شرحتهم الديتكت فيلير مود. اللي مش فاهم يقول لي مش فاهم قبل ما انقل على ستيب 2. خلي بالكم انا قايل لكم النهارده هنطول. عايز اخلص ان شاء الله النهارده الفيمياء عشان اقفل الامبروف. فارجوكم اقعدوا معايا شويه واكتبوا اللي انا بقوله. الكلام اللي انا بقوله مش هتعرفوا تجيبوه ولا نت ولا كتب. انا جايبه من 3 كتب، من هنا شويه وبترجم من هنا شويه وبجيب من هنا شويه عشان اعمل لكم الماتيريال دي. نقطه رقم 3 من فضلك. حاضر. نقطه رقم 3 list potential effects of each failure mode. list potential effects of each failure mode. عمل قائمة لكل من التأثيرات المحتملة لكل وضع فشل. يبقى عمل قائمة لكل من التأثيرات المحتملة لكل وضع فشل. list potential effects of each failure mode. الأستاذ محمود اللي كان بيسأل عن النقطة الثالثة. تمام كده؟ تمام. يبقى كده اللي كان بيسأل عن النقطة الثالثة هقول الأربع نقط تاني. حاضر. كل الناس تراجع ورايا تشوف اللي هي كتبته صح ولا غلط من خلال ايه المراجعة دي عشان هنقل على ستيب 2. ستيب 1 بيقول ايه؟ بيقول انا عايز اعمل ديتكت افيلير مود. يعني ايه ديتكت افيلير مود؟ يعني كشف وضع الفشل. انا بكشف وضع الفشل بتاعي، بعمل عليه كشف. طيب كشف وضع الفشل عشان اعمله لازم في 4 نقط مهمين لازم
اعملهم عشان اعرف اكشف وضع الفشل. اول نقطه هعمل ريفيو للبروسيس بتاعي باي ايه؟ سايبوك دايجرام. اللاي اوت بتاع السايبوك دايجرام، هبص على اللاي اوت بتاع السايبوك دايجرام وابص على البروسيس اللي انا حللتها وراجعها، دي ما فيهاش مشكله. النقطه الثانيه بعمل برين ستورمنج بوتنشال فيلير مود، عصف ذهني لوضع الفشل المحتمل. البوتنشال فيلير مودز اللي هي الاوضاع الفشل المحتمل، بعمل عصف ذهني لاوضاع الفشل المحتمل. البرين ستورمنج بوتنشال فيلير مود. النقطه الثالثه list potential effects of each failure mode، بعمل قائمه لسته لكل من التاثيرات المحتمله لكل فشل. النقطه الرابعه والاخيره list cause of each failure mode، عمل قائمه الاسباب لكل فشل. يبقى كده الناس فهمت الاستبه الاولى بتاعت الديتكت فيلير مود. كله يكتب لي اوكي قبل ما انقل على الاستبه الثانيه، واللي مش فاهم يقول لي مش فاهم اعيدها، واللي مش فاهم يقول لي مش فاهم اعيدها. هقول لكم اعيد مفيش مشكله. طيب تمام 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 تمام. طيب اخش على الاستبه الثانيه. الاستبه الثانيه بتقول لي ايه؟ بتقول لي السيفيريتي نمبر اللي انا بختصرها اس اي في. ايه هي السيفيريتي نمبر؟ السيفيريتي نمبر نكتب بقى معايا، انا بعمل assign severity number، تعيين السيفيريتي نمبر اللي هو رقم الحده او الخطوره. ترجمه يبقى assign severity number، تعيين رقم الحده او الخطوره، يعني حده او خطوره الاثنين بمعنى واحد. سيفيريتي يعني ايه؟ حده او خطوره. السيفيريتي الحده او الخطوره، يعني الفشل ده، وضع الفشل ده ايه مدى خطورته وحدته على البروسيس او البرودكت او السيرفيس خدمه. تمام؟ طيب يبقى الاستبه الثانيه اكتب معايا assign severity number، تعيين رقم الحده او الخطوره من خلال ايه؟ البرين ستورمنج. طب انا هعمل ايه بقى؟ مهندس اسامه مصطفى هو الليدر بتاع الموضوع، قاعد معاه 5 6 من الفريق. فانا بقول لهم يا جدعان يا رجاله ان وضع الفشل دوت احنا عايزين نديله ديجري او سكيل، حاجه لويست وحاجه هايست. فهنفرض ان السكيل بتاعي في درجه الحديه اللي هي السيفيرتي نمبر من 1 ل 10. كل الناس معايا؟ هنقول السكيل اللي انا الدرجه اللي انا هحطها في السيفيرتي اللي هي الحده او الخطوره من 1 ل 10. ال1 لويست اقل حاجه، وال10 هايست اعلى حاجه. يبقى ال1 ده ايه؟ اقل خطوره، والهايست ال10 اعلى خطوره. اللي مش فاهم يقول مش فاهم. ستيب 2 هجيب السيفيرتي نمبر ازاي؟ الاس اي في. اللي مش فاهم يقول مش فاهم. طيب حلو قوي وتكتبه. طيب في الستيب 2 هعمل assign severity number by 1 at 10 scale. ال1 بتعني lowest for severity، وال10 scale
بتعني highest for severity. بس كده. اقل خطوره عندي اديها رقم 1 وانت ماشي، ممكن رقم 2، ممكن رقم 3 متوسطه، خطوره متوسطه، خطوره مش عارف، لغايه الماكسيمم بتاعي 10. اعلى خطوره في السيفيريتي. اعلى خطوره في السيفيريتي اللي هي ايه؟ تاني من فضلك. انا بعمل تعيين لرقم الحده او الخطوره بتاعه وضع الفشل، فانا لازم اديله درجه او اديله نسبه. وضع الفشل عندي 1 2 3 لغايه 10. طب الواحد دي بتعني ايه؟ هقول لك رقم الخطوره بيعني ايه، ان في معادله هنعوض فيها دلوقتي الكلام دي. يعني اصبر عليها يا استاذ فتحي ارجوك. اكتب بس الستبس وهقول لك الخطوره ديت بنعوض فيها في ايه عشان نجيب ايه. في ستاندر حاجه اسمها RBN. الRBN دي معادله بضرب رقم الخطوره في الاوكيرنس في الديتكشن. طبعا انت مش فاهم انا بقول ايه، صح؟ اصبر بس عليا، كل حاجه هتيجي في وقتها. كل حاجه هتيجي في وقتها. خلاص؟ انا بعمل اساين للسيفيريتي نمبر. طب السيفيريتي نمبر بحدده ازاي؟ عن طريق البرين ستورمنج. البرين ستورمنج من خلال التيم وورك اللي معايا. هنقول وضع الفشل المعين ده هديله درجه قد ايه؟ التيم وورك هيقول ويرد. احنا عاملين سكيل لينا من 1 ل 10. الواحد ده لويست وال10 هايست. وضع الخطوره مثلا عندي 5، يعني دي مودريت. خطوره متوسطه هديها رقم 5. 3 شبه لويست، هدي درجه من 1 ل 10 على وضع الخطوره اللي عندي اللي هي السيفيريتي نمبر. تمام كده؟ اخش على الستيب 3 ولا اعيد تاني ستيب 2؟ طيب خش على الستيب 3. ستيب 3 assign occurrence number. assign occurrence number. تعيين رقم الحدوث. تعيين رقم الحدوث اللي هو الاوكيرنس نمبر. اكتبوا معايا الستبس 3. assign occurrence number. مش هتلاقوا الكلام ده برضه مكتوب هنا في الرسم. مش هتلاقوا الكلام اللي انا بقوله ده مكتوب في الشكل اللي قدامك. نفس اللي احنا عملناه في السيفيريتي هنعمله في الاوكيرنس نمبر. هنقول برضو سكيل من 1 ل 10. الواحد ده ايه بيمثل اللويست وال10 بتمثل ايه الهايست. تمام؟ تمام. اللي فاهم يكتب فاهم واللي مش فاهم يقول لي عيد. النقطة الثالثة. حاضر يا استاذ علي. زي ما عملت تعيين للسيفيريتي بعمل تعيين للاوكيرنس. الاوكيرنس نمبر اللي هو رقم الحدوث، وبديله سكيل. بديله سكيل. الاوكيرنس نمبر اللي بيسأل على معناها رقم الحدوث، حدوث الفيلير، يعني رقم حدوث الفيلير. حدث كم مرة؟ مرتين، 3، 4. فبديله سكيل من 1 ل 10. 1 لويست و10 هايست. خلاص كده؟ استاذ مستر ابراهيم زناتي اللي كان بيسأل على معنى الاوكيرنس نمبر. عرفت معنى الاوكيرنس نمبر؟ استاذ ابراهيم. مستر ابراهيم. طيب تمام. يبقى ستيب 3 بعمل اساين تعيين للاوكيرنس نمبر. تعيين رقم الحدوث.
وده بيبقى فيه سكيل او رينج من 1 ل 10 زي السيفيريتي. نمبر الواحد بيبقى لويست وال10 بتبقى هايست. طب وبحدد الدرجه دي ازاي؟ من خلال ايه؟ كله جاوب بقى على الشات. يلا اعرف معايا، انتوا معايا ولا لا؟ بحدد الدرجه من 1 ل 10 من خلال ايه؟ من خلال ايه؟ تمام تمام تمام. الله ينور عليك. من خلال البرين ستورم، العصف الذهني. كده كل الناس معايا. فاهمين؟ خلي بالك انا عامل معاكم مجهود جامد. طيب يبقى احنا كده شرحنا 3 ستيب. هنقل على الستيب 4 اللي هي الديتكشن. ستيب 4 assign الديتكشن نمبر. اللي هو تعيين رقم الكشف. بكشف على الفيلم، بشوف الكشف ده عمل فيه ايه، ديتكشن. وهديله سكيل برضو من 1 ل 10 زي اخواته، زي السيفيرتي وزي الاوكيرنس وزي الايه، هيبقى زيهم. مفيهاش مشكله. يبقى ستيب 4 الديتكشن نمبر، بعمل ليه تعيين assign detection number، والسكيل بتاعه برضه زي اخواته من 1 ل 10. الخطوه بقى اللي كان استاذ بيسالني عليها، بيقول لي في ستاندرد. الاستاذ اللي كان بيسالني هل يا هندسه الكلام دوت في ستاندرد ولا ايه؟ في ستاندرد، في معادله بعوض فيها الكلام ده كله. ستيب 5 ايه الترجمه اللي انت قصدك كده راحت؟ ده الشات عشان اشوف الاسئله بتاعتكم عشان اقدر اجاوبها. مفيش ترجمه ولا حاجه، ده هو الشات. انا فاتح الشات عشان اشوف اي اسئله. هو الشات ده بيظهر عند حضراتكم؟ الشات اللي انا فاتحه دلوقتي على الباوربوينت اللي هي الاسئله بتاعتكم، بيظهر عند حضراتكم صفحه الشات؟ انا هي دي فاتحها على اساس لو اي حد عايز يقول سؤال بقرا السؤال وبجاوب. انا بقول الترجمه ده، انا بقول انجليش وبقول عربي. بيظهر؟ طب خلاص انا مش هقفلها. اسمع. انا بقول دلوقتي الحاجه بالانجليش وبالعربي، يعني اللي مش هيفهم انجليش هيفهم عربي. انا بترجم كل حاجه. انا بترجم. ماشي. خلاص. يبقى انا دلوقتي ايه؟ خلصت الستيب 4 اللي هي الاساين ديتكشن نمبر، اللي هو تعيين رقم الكشف. اكتبوا معايا عشان ما حدش يسال عن الترجمه. انا مش حاطط الكلام ده في الباوربوينت. انا ما بحطش ترجمه يعني انا مش حاطط الكلام ده صدقوني في الباوربوينت. يعني اللي مش هيكتب ورايا الحاجات دي مش هيلاقيها، مش هتلاقوها في الباوربوينت. ماشي. فارجوكم اكتبوا ورايا. هتبقى الكتابه بتاعتكم هي السورس. هتبقى السورس. كتابتكم انجليزي، كتابتكم عربي، هيبقى هو ده السورس بالنسبه لكم، الريفرنس ليكم لما تيجوا تراجعوا. خلاص. يبقى ستيب 4 الاساين ديتكشن نمبر، وهيبقى سكيله من 1 ل 10، ومن خلال البرين ستورمنج هننقي الرقم، والواحد لويست وال10 هايست. طيب ستيب 5 calculate the risk priority number.
كالكوليت الريسك بريورتي نمبر اللي هو رقم اولويه المخاطر. ده بقى الستاندر يا استاذ، اللي كنت بتسال على الستاندر اللي هو الار بي ان. الريسك بريورتي نمبر اللي هو الار بي ان. بحسبه ازاي؟ بضرب السيفيريتي الرقم اللي انا جبته في الاوكيرنس في الديتكشن. تمام؟ فاهمين؟ الشات مش ظاهره، مش عارف مين اللي بيقول الشات ظاهره. الشات ما بتظهرش على الباوربوينت. صح. طيب فانا دلوقتي بعمل الكلام ده كله ليه؟ عشان المعادله اللي حضراتكم شايفينها على الباوربوينت دي اللي هي الريسك بريورتي نمبر، مختصره ار بي ان. الار بي ان دي علاقتها ايه؟ علاقتها بضرب السيفيريتي في الاوكيرنس في الديتكشن، وبشوف الرقم اللي هيطلع هو ده الار بي ان، هو ده رقم الخطوره. هل معنى ذلك ان الاستبات خلصت؟ لا، ده انا لسه هقول تاني 5 استبات. بعد ما حسبت الار بي ان ضربت السيفيريتي في الاوكيرنس في الديتكشن، هيطلع لي رقم الار بي ان. طب رقم الار بي ان ده من 1 ل 1000 لكل العمليات اللي تخطر على بالك، من 1 ل 1000. ولسه هناخده بعد ما ننقل بعد الصفحه دي. حلو الكلام؟ طيب نكمل. كله كتب ستيب 5. كله كتب ستيب 5. كله كتب ستيب 5. طيب تمام. يبقى كالكوليت ذا ريسك. كل الناس تكتب ورايا. كالكوليت ذا ريسك بريورتي نمبر. حساب رقم أولوية المخاطر. حساب رقم أولوية المخاطر اللي هو الار بي ان بيساوي سيفيريتي اللي هي الخطورة أو الحدة في الأوكيرنس الحدوث في الديتكشن الكشف. العصف الذهني اللي بيسأل السؤال على اساس ايه من 1 ل 10 ده من عصف الذهن. الدرجه اللي بتاع العصف الذهني انت بتدي الريت اللي عندك من 1 ل 10. هي المراجعه قايله كده. تمام؟ طيب ستيب 6. ستيب 6 دي بقى مش هتلاقوها في الباوربوينت. من اول ستيب 6 مش هتلاقوها مرسومه هنا. الخطوه السادسه priorities the failure modes for all action. priorities the failure mood for all action. priorities the failure mood for all action. تحديد أولويات أوضاع الفشل لكل إجراء. بتحدد أولوياتك بقى بعد ما حسبت الار بي ان. انت بقى بتحدد بقى أولوياتك لكل فشل بقى. priorities the failure modes for all action. تحديد أولويات أوضاع الفشل لكل إجراء. ستيب 7 البريفنتيف اكشن فور اول failures. البريفنتيف اكشن فور اول failures. عمل اجراءات وقائيه لكل فشل. عمل الاجراءات الوقائيه لكل فشل. ستيب 7 دي ستيب 7.
ستيب 7. ستيب 7. ستيب 7. ماشي. ستيب 7 البريفنتيف اكشن فور اول فيليرز. عمل اجراءات وقائيه لكل فشل. البريفنتيف اكشن فور اول فيليرز. ستيب 8 البرو اكتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. ستيب 8 البرو اكتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. عمل اجراءات استباقيه لكل اوضاع الفشل المتبقيه. البرو اكتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. البرو اكتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. عمل اجراءات استباقيه لكل اوضاع الفشل المتبقيه. ستيب 9 الكوركتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. الكوركتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. الكوركتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. عمل اجراءات تصحيحيه لكل اوضاع الفشل المتبقيه. كل ده طبعا هنفهمه في الكيس ستادي. الستيب 9 تاني الكوركتيف اكشن فور اول ذا ريمينينج فيلير. عمل اجراءات تصحيحيه لكل اوضاع الفشل المتبقيه. الستيب 9 الريسبونسبل جوب تايتل. الستيب 9 الريسبونسبل جوب تايتل. ستيب 9 الريسبونسبل جوب تايتل المسمى الوظيفي للمسؤول. ستيب 9 الريسبونسبل جوب تايتل المسمى الوظيفي للمسؤول. الستيب 11 record any failure. record any failure تسجيل اي فشل. لازم تسجل كل حاجه بقى في النهايه. كل حاجه عندك عملتها لازم تسجلها عشان تبقى ريفرنس ليك وانت شغال. يبقى ستيب 11 record any failures تسجيل اي فشل. ارجوكوا اقفلوا الميكروفونات. ارجوكوا اقفلوا الميكروفونات. الميكروفونات لما بتشتغل الناس مش هتعرف تركز. خلاص؟ الناس كتبت ورايا لغايه ستيب 11. اللي ما كتبش يقول لي خطوه معينه انا هعيدها له تاني. يلا قبل ما انقل بقى على حاجه جديده. عشان لو دخلت في الكيس ستادي يعني الكيس ستادي يعني موال. كله كتب ال 11 ستيب. اللي بيسأل من 1 ل 10 ده رينج متحدد من خلال مراجع الفيمياء. بيبقى درجه من 1 ل 10 ريتنج. حاجه زي الريتنج كده يا استاذ فتحي. الكتب كاتباه كده. احنا ما بنألفش. هو ريتنج بيتعمل ريتنج. ماشي؟ ومن خلال البرين ستورمنج والتيم وورك اللي متكريت
انت بتحدد من الريتنج درجه الخطوره بالخبره بقى بتاعت التيم ورك اللي معاك. انت الفيلير اللي عندك مثلا في العربيه دي الخطوره بتاعته انا اقدر امشي بالعربيه والخطوره دي فيها ولا لا؟ ولا لا؟ فالتيم ورك هيقول لك نديها 2 3 يعني خطوره متوسطه تقدر تمشي. انما لو الخطوره هاي 10 لا العربيه دي ستوب. فهمت يا استاذ فتحي؟ السؤال بتاع حضرتك الريت فروم وير؟ استاذ فتحي معايا؟ يا استاذ فتحي السؤال اللي حضرتك انا شايفه لسه على الشات. فهمت حضرتك الريت جاي منين؟ الريت فروم وير دي من الكتب المراجع بتقول كده ان لازم يبقى فيه ريت، والريت ده بيتحدد من 1 ل 10. 1 ده لويست، 10 ده هايست. ليه بنقول الكلام دوت؟ عشان لما نيجي نعوض في المعادله يبقى الار بي ان اقل من 1000، لان الار بي ان لازم شرط اساسي يبقى من 1 ل 1000. خدت بالك؟ تمام. نعم تمام. بالظبط. اللي كان بيسأل على من اول ستيب 9، الناس اللي عايزه من ستيب 9 لستيب 10. حاضر هقول ستيب 9 تاني، الناس تكتب بقى ورا. ستيب 9. ستيب 9 الكوركتيف اكشن. انا ماليش دعوه بالفايبريشن والتمبريتشر يا استاذ فتحي. انا بدي درجه لدرجه الخطوره، يعني لو درجه الحراره مليون درجه مئويه على الشمس انا هديها برضو درجه من 1 ل 10 حسب ما الايه، حسب ما التيم ورك اللي معايا. درجه الخطوره عاليه يعني درجه الحراره لو 40، هديك مثال على درجه حراره انت كاتب تمبريتشر هقول لك. يعني لو درجه حراره الجو 50 درجه مئويه دي كده الدنيا هتولع صح؟ فانا هحط لها درجه الخطوره ايه؟ جاوب انت بقى يا استاذ فتحي. احط درجه الخطوره ايه لو درجه الحراره 50 درجه مئويه؟ 10. الله ينور عليك. انت كده فهمتني. انت فهمت قصدي؟ استاذ فتحي بركات فهمت قصدي؟ يعني من 1 ل 10 ده رينج. تمام. رينج الاي كيو اف والاي اس كيو كتب الامبروف محدداه. مهما زادت درجه الحراره او اي حاجه حقيقيه انت بتديها الهاي ال10 9. كده انت فهمت. طيب هقول تاني، هعيد تاني الستيب 9 اللي هي الكوركتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز. كوركتيف اكشن فور اول ريمينينج فيليرز، عمل اجراءات تصحيحيه لكل اوضاع الفشل المتبقيه. ستيب 10 الريسبونسبل جوب تايتل. الريسبونسبل يعني المسؤول، المسمى الوظيفي للمسؤول. هنكتبه في الفيمياء، هنكتب المسؤول فوق السبجكت. هقول لكم ازاي دلوقتي في الكيس ستادي اللي انا حاططها. ماشي. الريسبونسبل جوب تايتل. الستيب 11 ريكورد اني فيلير. تسجيل اي فشل. لازم اي فشل يتسجل عندي في نوتس. اي فشل يحصل في اي منتج في اي عمليه في اي خدمه لازم يتسجل. اوضاع الفشل المتبقيه ومتبقيه من ايه؟ تمام. الله ينور عليك يا استاذ شريف. انت حضرتك شكلك فاهم في الفيمي. استاذ شريف تمام. هو فعلا اوضاع الفشل المتبقيه ومتبقيه من ايه؟ صح. طيب كده كل الناس كتبت ال 11 ستيب. طبعا ال 11 ستيب دول مش موجودين في الشكل اللي انا واقف عليه في الباوربوينت، عشان كده بقول لكم كل الكلام في دماغي. كل الكلام في دماغي. انا باخد الباوربوينت بتبقى جزء
30% او 40% او 50% من المعلومه، وال 50% الثانيه المعلومات بتبقى في دماغك. طيب ناخد بقى كيس ستادي كده سريع. انا كده معلش النهارده قعدتكم ساعه زياده، الساعه 11 و5، المفروض المحاضره بداتها 9، فكده عدينا الساعتين النهارده. فمعلش يعني سامحوني عشان عايز اخلص النهارده الامبروف، ومن الجمعه الجايه ان شاء الله نبتدي نشرح الكنترول، والكنترول هياخد محاضرتين، ولسه المشروع والمراجعه هتاخد كمان محاضرتين. يعني كده المفروض انتوا معايا 4 محاضرات كمان غير النهارده. وارجو تكونوا استفدتوا من الكورس ده، وان شاء الله استفدتوا يعني. طيب هناخد بقى شويه حاجات نظري كده وشويه معادلات هنقولها بسرعه. عندي ايه الار بي ان؟ الار بي ان ده اللي هو الريسك بريورتي نمبر، اللي هي اولويه المخاطر العدديه. يا ريت كله يكتب ورايا، يا ريت كله يكتب ورايا بعد اذنكم، ارجعوا اكتبوا تاني. الله يخليك يا استاذ شريف، الله يخليك يا استاذ شريف، تسلم وتشكر لذوقك، تسلم وتشكر لذوقك يا استاذ شريف، الله يخليك. الار بي ان هي تقييم رقمي للمخاطر. تعريف الار بي ان: تقييم. استاذ اشرف، استاذ اشرف، كل الناس تكتب. الار بي ان هو او هي تقييم رقمي للمخاطر. تمام تمام. كتبتوا التعريف بتاع الار بي ان اللي هو الريسك بريورتي نمبرز. الار بي ان اولويه المخاطر العدديه، هي تقييم رقمي للمخاطر، والقيمه بتتراوح من 1 ل 1000. اي ار بي ان لاي فيلير مود في الدنيا بيتراوح في الرينج من 1 ل 1000. يعني عمرك ما هتلاقيه 1001 ولا 1002 ولا 2000. اي ار بي ان قيمته بتتراوح من 1 ل 1000. طيب يتم تحليل طرق الفشل عن طريق ايه؟ الار بي ان زي ما اتفقنا. ازاي؟ بالثلاث علاقات دول. السيفيريتي طبعا احنا شرحناها، اللي هي تحديد الحده او الخطوره سيفيريتي، والحدوث الاوكيرنس، ومستوى الكشف اللي هو الديتكشن ليفل. يبقى بنحلل طرق الفشل عن طريق ايه؟ الار بي ان اللي هو الريسك بريورتي نمبر. الار بي ان. طب الار بي ان معادلته ايه؟ هناخدها ده بعد شويه، بعد دقيقتين 3 كده. العوامل بتاعته: بحلل السيفيريتي، وعرفنا بنحلله ازاي. بنعمل له سكيل من 1 ل 10، ومن خلال البرين ستورمنج اللي معايا بيحدد الدرجه بتاعته. الواحد ده اللويست، وال10 الهايست، وزيه الاوكيرنس الحدوث. برضه نفس القصه، بنعمل له سكيل من 1 ل 10 وبنديله الدرجه بتاعته، من 1 اللويست وال10 الهايست، والديتكشن نفس القصه. يبقى بحلل طرق الفشل عن طريق الار بي ان بالثلاث علاقات بتوعه، من خلال العصف الذهني، من خلال الدرجه اللي انا بحطها في اللويست والهايست. اهو ادي السكيل عندي من 1 ل 10: سيفيريتي والاوكيرنس والديتكشن. تمام. الناس بتكتب، الناس بتكتب. ماشي. يبقى السكيل اللي احنا بنحدده او الكتب محدداه عشان نقدر نحسب السيفيريتي اللي هي شده الحده او الخطوره، والاوكيرنس الحدوث، والديتكشن الكشف، بيبقى رينجه من 1 ل 10. طيب وادي الكالكوليشن بتاعه الار بي ان. انا بقول ان الار بي ان ايكوال اس اي في اللي هي السيفيريتي في الاوكيرنس في الديتكشن. ومدي مثال اهو:
كل الناس تصور المثال اللي انا كاتبه ده. ارجو ان انتوا تقفلوا الميكروفونات ارجوكم بعد اذنكم. ممكن كل واحد بالموبايل بتاعه يصور الصفحه اللي على الباوربوينت. انا مدي هنا الفيلير مود A و B. اي فشل، اي نظام فشل، الفيلير مود بتاعي وليكن A و B. السيفيريتي بتاع A ب8 وبتاع البي ب4 والاوكيرنس ب4 اهي. كل الدرجات دي مش من 1 ل 10 صح؟ جاوبوا يا شات. انا مديها كلها سكيلها من 1 ل 10 اهي. الناس اللي كانت بتسال بتتحسب ازاي؟ طيب هنا شده الحده والخطوره في الفيلير مود نمبر ايه 8 يعتبر عالي، يعتبر عالي تمام. والاوكيرنس 4 مودريت متوسط والديتكشن 3 مودريت متوسط. ضربت الثلاثه في بعض طلع 96 ماشي. طيب الفيلير مود بي في السيفيريتي 4 والاوكيرنس 8 والديتكشن 3 طلع الار بي ان برضه ب 96. فاهمين المثال البسيط ده؟ اهو المثال البسيط ده فاهمكم كل ايه؟ كل اللي فات. معادله وبتضرب الثلاثه في بعض بالسكيل بتاع ايه؟ تمام؟ خلاص؟ هخش بقى في الكيس ستادي. قبل ما اخش في الكيس ستادي، قبل ما اخش في الكيس ستادي، الناس فاهمه؟ فاهمين الصفحه دي؟ اللي فاهم يكتب لي فاهم، واللي مش فاهم يقول لي مش فاهم عيد يا هندسه. تمام؟ استاذ نبيل تمام؟ تمام؟ طب الحمد لله كله تمام الحمد لله. طب ندخل. اعيد تاني المثال ده. حاضر حاضر هعيد. معلش في واحد عايز انا هنا بعمل الكالكوليشن بتاعه الار بي ان. زي ما اتفقنا ان الار بي ان بيتحسب من خلال ثلاث علاقات بيتضربوا في بعض اللي هم السيفيريتي والاوكيرنس والديتكشن. السيفيريتي بديله سكيل من 1 ل 10. فاحنا هنا من خلال العصف الذهني عملنا درجه الخطوره للفيلير ايه 8 والاوكيرنس من خلال العصف الذهني في الفيلير ايه 4 والديتكشن من خلال العصف الذهني 3. ضربنا الثلاثه ببعض طلعت الار بي ان ب 96. طب البي الفيلير مود بي من خلال العصف الذهني في السيفيريتي 4 والاوكيرنس 8 والديتكشن 3 والار بي ان ضربناهم في بعض طلعت 96. كده اللي مش فاهم فاهم؟ طب تمام. طيب نخش على الكيس ستادي. ويا ريت الكيس ستادي دي كل الناس تصورها على الموبايل لان فيها جدول كبير. انا خدت كيس ستادي على وش سلندر المحرك. خدت الكيس ستادي على السلندر هيد بتاع محرك العربيه اهو. كل الناس بقى ايه بموبايلاتكم تصور الجدول ده عشان الجدول ده فيه شغل ويبقى عندكم ريفرنس لاي فيمياء تعملوها تعرفوا تعملوا زي الجدول ده. بس طبعا يعني باختلاف المثال. يعني انا مدي مثال هنا كيس ستادي على الانجن سلندريكال هيد. اللي عايز بقى يعمل عن اي حاجه ثانيه اي منتج اي حاجه هو انتوا عارفين بقى الفيمياء بتتعمل ايه على البروسيس. طيب هنا في الكيس ستادي كل الناس يا ريت تصور الجدول ده بعد اذنكم. كل الناس تقدر تصور. ما هو الفرق ما بينهم دي علاقه يعني. اللي بيسال استاذ احمد اللي بيسال عن الفرق ما بين السيفيريتي والديتكشن دي معادله مكتوبه في المرجع كده. معادله اهو.
طبعا في فرق ما بينهم، يعني دي شده الحده وده رقم الكشف، بنكشف ازاي. هتفهم من المثال اللي انا كاتبه دلوقتي اللي هو الكيس ستادي. طبعا كل واحده مختلفه عن اللي قبلها، يعني الخطوره حاجه والكشف حاجه عن طريق الانسبكشن و والاوكيرنس الحدوث بتتكرر كل قد ايه. فهمت يا استاذ احمد جرحي؟ احمد جرحي، فهمت الفرق ما بينهم؟ فهمت الفرق ما بينهم؟ هناخد هنا كيس ستادي على السلندر هيد. السلندر هيد اللي هو وش سلندر بتاع المحرك. البروسيس فيلير مود اند افكت اناليسيس. البرودكت عندي السلندر هيد. الاكس دي اللي هي البارت، يعني البارت برودكت ديسكريبشن بتكتب اسم الايه؟ البروسيس انجن سلندر هيد. الكاستمر نيم العميل لو في بتكتبه. الكاستمر دروينج لو ليه رقم لوحه بتحطه. الاذر ديتيلز اي معلومه اخرى بتحطها، بارت نمبر اي حاجه بتحطها. طيب ده بالنسبه للجزء ده. طب بالنسبه للجزء اللي في النص، الكي كونتاكت بيرسون، الشخص اللي انت هتتعامل معاه. انا قلت لكم في الريسبونسبل جوب تايتل، المسمى الوظيفي للمسؤول بتحطه. الكي كونتاكت المسؤول المباشر بتاعك بتحطه. الكور تيم التيم اللي عمل الفيميا، التيم اللي عمل الفيميا، التيم اللي انت قاعد بتعمل معاه برين ستورمنج بتكتب اعضاء التيم، او الليدر عن التيم كفايه. ماشي. النمبر بتاعت الفيميا، يعني انت بتعمل مثلا الفيميا دي الفيميا بتعمل لها ابديت كل سنه. اكتبوا المعلومه دي، الفيميا الجدول ده بيتعمل له ابديت كل سنه. الابديت بتاع الفيميا كل سنه، يعني بتحدث كل سنه. خدت بالكم المعلومه دي نسيت اقول لكم عليها. الابديت بتاع الجدول او بتاع اي كيس ستادي للفيميا بيتحدث كل سنه. تمام. طيب النمبر فيم، يعني انا مثلا بعمل في السنه عن كم منتج، عندي 10 منتجات، بعمل لكل منتج فيميا، فبكتب هنا رقم الفيميا. بكتب رقم الفيميا، فيميا 2 فيميا 3. انا عملت في خلال السنه دي فيميا 4. كل فيميا بتاخد كود بتحطه. الريفيجن فيميا لو عايز تعمل ريفيجن على تحديث، بتعمل اعاده او مراجعه او بتحدث حاجه من خلال الجدول دوت، بتكتب الريفيجن نمبر وبتكتب الريفيجن ديت. طبعا المعلومات اللي فوق دي سهله، معلومات عامه. يا ريت كل الناس تصور الجدول ده على الموبايل، عشان لو عملتوا الفيميا يبقى ده ريفرنس كيس ستادي ليكم تعرفوا تعملوا زيه. خلاص. اللي بيحدث الفيميا يا استاذ محمود التيم اللي بيعمله، التيم ومن خلال مسؤول. الناس اللي هي بتعمل برين ستورمنج للفيميا، مش احنا ادينا العلاقات بتاعتنا اللي احنا هنشوفها دلوقتي. طيب بنعمل بقى الاوبريشن نمبر رقم 1 و2، البروسيس ديسكريبشن توصيف العمليه، البوتوم فيس فينش الوش الاوسط، بعد كده التوب فيس فينش، بعد كده البوتنشال فيلير مود اللي احنا شرحناها في الستبس، اللي هي اللي هي قلنا عليها اللي احنا قلنا عليها في الخطوه بتاعه الليست بوتنشال. الخطوه الاولى اللي هي برين ستورمنج بوتنشال فيلير مود، والليست بوتنشال افكتس اوف ايش فيلير مود. اهي محطوطه اهي البوتنشال فيلير مود والبوتنشال افكتس اوف فيلير. بتحط الحاجه بتاعتك البوتنشال فيلير مود اللي هي الهايست زي السبيسيفيكيشن بلس او ماينس، الفلاتنس والسبيسيفيكيشن عندي فلاتنس، يعني لازم وش السطح يبقى فيه فلاتنس عالي حسب بقى كل واحد ما هيعمل في المنتج، والهايست بتاعك في السبيسيفيكيشن بتاعتك، والبوتنشال افكتس اوف فيلير مود. طب ايه اللي التاثير اللي بيحصل ايه؟
السموك بروبلم والفيول بروبلم لما يكون في دخنه عاليه في المحرك، التاثير اللي بيحصل من خلال المشكله، ومشكله الوقود لو الوقود عندك فيه ميه، لو الوقود مش نقي، لو الوقود دوت مش هو المناسب للمحرك بتاعك. يعني في بتبقى محركات لازم وقود 92 ما ينفعش وقود 80، في محركات بيبقى لازم وقود 95 ما ينفعش 92، فلازم طبعا بتحط الكلام ده. السيفيريتي بتدي التقييم بتاعك من 1 ل 10، اللي كان بيسال من 1 ل 10 اهو ظهر اهو الريتنج اهو ظهر رقم 6. تمام. الناس تقفل الميكروفونات. اسلام، استاذ اسلام، استاذ اسلام يا ريت تقفل الميكروفون. استاذ اسلام. تمام. استاذ اسلام، استاذ اسلام مشغل اغنيه. سيفيريتي هيبقى عندك من 1 ل 6. مش عارف يعني الناس اللي بتشوش علينا يعني ارجوكم اقفلوا الميكروفونات عشان الناس تقدر تستفيد. السيفيريتي ادينا هنا رقم من خلال برين ستورمنج، ادينا رقم من 1 ل 10، فالناس اختارت المجموعه اللي هي بتاعت التيم وورك ادوا رقم 6. طيب البوتنشال كوزز زي ما كتبنا برضو في ال 11 خطوه الاولانيه اللي احنا عندنا ليست اللي هي النقطه الرابعه في الاستيب الاولى، ليست كوزز اوف ايه ايش فيلير. بيعمل ليست بوتنشال كوزز اللي زي الامبروبير سيتنج اللي هو التظبيط المناسب بتاعك، وبيدي الاوكيرنس عندك 2 يعني يعتبر لوست. وبعد كده بنحط الكرنت كنترول البريفنتيشن اللي هو اللي احنا شرحناه في الخطوه رقم 7 اللي هي البريفنتيف اكشن فور اول فيلير. بتحط الاسباب بتاعتك في البريفنتيف اكشن، يعني انا بعمل بروسيس دروينج ورك انستراكشر فيرست بيس انسبكشن، بعمل تفتيش كامل للبروسيس دروينج ورك. ماشي. طيب بعد كده بنعمل الكرنت كنترول ديتكشن، بعمل البروسيس بتاعتك انسبكت من 1 ل 5 وليكن مثلا ايا كان العمليات اللي انت عايز تعمل لها تفتيش. طب الديتكشن ان هو من خلال البرين ستورمنج اللي معاك بتدي درجه 3. ماشي. وبتدي درجه هنا في 1 يعني بتدي درجه من 1 ل 10، هو هنا مديين 3 يعني يعتبر فوق اللوست بشويه. بتضرب السته في الاثنين في الثلاثه بتجيب الار بي ان 36. بتضرب السيفيرتي 6 في 2 في 1 بيديك 12. بتضرب 6 في 2 في 3 بيديك 36. بيضرب 6 في 2 في 1 بيديك 12. الناس اللي بتسال على كارنت كنترول ديتكشن دي بتبقى الانسبكشن اللي انت بتعملها سواء 100%، شوف انت المسموح ليك في المواصفه ايه، اللي انت بتعمل تفتيش كامل على المنتج او 50% من المنتج او ايا كان. المهم عندي اللي انا بعمل او بحسب الار بي ان وبضرب الثلاث علاقات في بعض، السيفيريتي في الاوكيرنس في الديتكشن، ويبقى كده عملت الفيلم. ويبقى كده انا عملت الفيلم. ماشي يا عم. اخيرا عرفت ان الميوت شغال. اصل حضرتك لما بتشغل الميكروفون انا ما شاء الله عددكم كبير، انا مش هقدر الاحق اقفل
كل الميكروفونات، وعقبال ما ادور مين ميكروفونه شغال في العدد الرهيب اللي قدامي ده، يعني انا مش هقعد ادور، انا مركز في الشرح. هقعد بقى ادور مين اللي فاتح الميكروفون ومين اللي قافل، واللي فاتح اقفله. فارجو كل الناس تلتزم الميكروفون يتقفل، عشان انا ما اقعدش ادور مين اللي فاتح ميكروفونه واقفله. انا ارجع انا اشوف انا شرحت ايه في الاول واعيده تاني بس. فارجوكم بعد كده في باقي المحاضرات الناس تلتزم بموضوع الميكروفون. خلاص، احنا قلنا حدود التقييم بتاعت المخاطر يا استاذ اشرف اللي هو الار بي ان من 1 ل 1000، ما بيزيدش عن كده، ما بيزيدش عن 1000. تمام يا استاذ اشرف؟ اللي انا شرحتها في الباوربوينت دي اهي. اهي قيمه الار بي ان بتتراوح من 1 ل 1000، من 1 ل 1000. قيمه الار بي ان، اي ار بي ان، ماشي. بتمثل بقى في الخطوره، يعني بيبقى برضه لوست وهايست. عندك الرقم القليل بيبقى لوست، الخطوره بتاعته قليله. زي الكلام اللي احنا قلناه، وال1000 دي تعتبر خطوره عاليه. تمام كده. طيب النهارده انا شرحت كتير قوي، وتعتبر دي كانت اكبر محاضره من اول الدماغ. بس الحمد لله ربنا قدرنا النهارده وخلصناها. و ويا ريت كل الناس تكون فهمت الامبروف، و... ويا رب اكون وصلت المعلومه ليكم وفهمتوها، لان فعلا الكلام اللي انا واخده ده او الكلام اللي انا قلته ده من 3 كتب، دي حقيقي. الكلام ده انا واخده من 3 كتب، دي حقيقي يعني انا بحب دايما ابص في واطلع على البي دي افات، وبطلع على الكتب والمراجع في السكس سيجما واللين والكايزن، الحاجات اللي تخص السكس سيجما. وبعدين بلاقي حاجات هنا ما بفهمهاش من الكتاب دوت، فبضطر ان انا افتح كتاب تاني ابص على الانفورميشن بتاعته بفهمها. خلاص يبقى الداتا دي ثبتت عندي. فاللي انا لميته في الكورس دوت من خلال مرجع الاي كيو اف، ومن خلال مرجع الاي اس كيو، من خلال مرجع الامبروف بتاع الكواليتي، والحمد لله رب العالمين قدرت اوفق ما بين الداتا دي كلها عشان اقدر اطلع لكم بالمعلومات اللي انتم شايفينها دي. واشوفكم بقى على خير. انا بقى طالب منكم الهوم ورك من خلال الاسبوع ده. انا شرحت كده 4 ميثود في الامبروف، شرحت البروسيس ماتريكس، وشرحت التري دايجرام، وشرحت الاكشن بلان، وشرحت الفيميا. كل واحد يا ريت يختار اي حاجه من الاسلوب دوت، من الاساليب ديت، ويحطها عنده في الفاينل بروجكت، ويبعتوا لي الاسبوع دوت، بحيث اللي انت يبقى كده حطيت المناسب ليك في الامبروف. يبقى الديفاين حطيت حاجه، حطيت الانيشيال، وحطيت الشارتو، حطيت السايبو، والميجر حطيت البيانات المجمعه وبريته، الانالايز حطيت البروسيس كيبابيلتي والفيش بون، الامبروف نقي بقى اي واحده من الاربعه وحطها. وفي الكنترول شارت هقول لكم ان شاء الله تعملوا ايه في اخر الشابتر اللي جاي، اللي احنا هنبدا فيه الجمعه الجايه ان شاء الله. كده اشوفكم على خير ان شاء الله الجمعه الجايه، وسلام عليكم.
السلام عليكم. هو رابط الحدود حد يعرف ايه حكايته او حد حطه ولا محطوش؟
ماشي مش هدور. طب السؤال ده كده دلوقتي بالنسبه هو بعد التست شعبي ارفع النسبه بتاعت العمل في 95 دقيقه اخليها مثلا 98 وفيها 2% اللي هو بتاعت الصيانه اللي هو بحولها اوريدي للصيانه. اه احسن حاجه عشان افهم الانجاز شويه يعني. اصلا هو مثلا على سبيل المثال هو عقد مثلا العقد بتاع 8 2 8 3 انا عامله 95% هو عامل 95%. انا اخلي بتاعي بقى على 98% هو خلي هو هيرفعها برضك ايه بس. بس